نهاركم زين. جيلين هانا حاضرين، quatre profils، deux générations، نحكيو توانسة في جرابة صافي. هاي الربوخ لندوخ، هاي اجا تحب تعرف لي صاير، اجانا تحب تعرف لي صاير، اجانا تحب تعرف لي فاتك، جيب وذنك تعرف لي فم. رضوان ونور وعاطف العبد للفردوس ومهدي وكازا لطف وبرا. كازا. oui. شحوالك؟ والله الحمد لله. شو الدنيا؟ لاباس. شنو كازا تو؟ انت ancien gardien. مازلت تعمل شوية sport ولا ما عادش؟ ما عادش. علاه؟ ما نجمش، معناها حتى كل نواحي ما عادش نجم، حتى باش تجري ما تجريش. معناها تو قبيلة قلت لي تجري، قلت لك عايز في العمر هذا. فما ناس راهو يعني ما عنده كل يوم يجري، كل يوم قديم معناها في جري. ما توا باش تاخذ كيما نقولوا l'initiative باش تمشي تجري لازمك c'est calculé، تشوف préparateur physique يعطيك programme. نشوفوا لك préparateur يعمل. préparateur physique اللي انا نعرفه هو السي العربي الزواوي. كلموه تحبه؟ باش كلموه نمشي له انا ساعات. هاي. إيه. يعطيك يعطيني هكا كيفاش برنامج تخدم. نمشي بيه. ماشي بيه هذه ال programme هذاك. كي نبدا باش نجري نمشي بيه. انا باهي. نعرف يقعد ديما في ال mémoire نتاعي قداش نعمل وقت باش نجري، وقد فكت الراحة قداش نزلني نرتاح pour reprendre قداش. واضح. فهمت؟ OK. باهي هذه. لا، باهي. نعطيها لك ال programme بالرسمي. باهي، اعطينا خلينا نشوف بيها زاد نحن. OK، ومعنا زاد عاطف. عسلامة عاطف. عسلامة رضوان، ايش فيك ويرحم ça va؟ والديك. عسلامة رضوان، مرحبا بيا بحذاكم. محلاها لما انا فرحان برشا باللمة هذيا. ان شاء الله نكونوا في المستوى بتاع العباد، خلينا نقولوها كيف ما هي، العباد اللي باش تتفرج فينا، وان شاء الله نكونوا على في حسن ظنكم يعني. كملت dernièrement ال tournage نتاعك، وقتاش نلقاوك ان شاء الله في السينما؟ ان شاء الله bientôt، octobre novembre ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله حاجة باهيه تسمع. bien sûr، ليه ما نحكيوش فيه يعني، باش نكونوا واضحين رضوان، انا ما نخدم كان الحاجة الباهيه والممو وكان البطوله، خلينا نزيدها لك انت هذه. فهمت؟ بطوله من هذه. bien sûr بطوله. إن شاء الله. ما نقبلوش حاجة اخرى. ان شاء ليه؟ الله تطلع حاجة باهية. ان شاء الله بقدرة راه هذيك هي، يرحم والدين والدي. وعندها زاد نور، يرحم والديها زاد. عسلامة نور. عسلامة. هاك مرحبا. blonde يا نور وعمتش لتو. خاف من les UV. les UV. اش معناها les UV؟ باهي، نحكيو توكا بالعربي في أي ال off. أي. نحكيو français عادي، فما عباد تشوف UV. الأشعة تحت البنفسجية je pense. Ouais, exactement. تخاف منها انت؟ قول لك l'exposition برشا برشا للشمس، تعمل les taches، تعمل cancer، du coup نستحفظ نمشي اما نستحفظ. اه فهمتها، هذه تمشي عم في الليل. سامحني نعم. رضوان. والله. هذه تمشي بالمقوله اللي قالها الدكتور حكيم، قال لك لا تقعد لا في الشمس لا في الظل. وين نقعد؟ اسالها هي تعرف روحها وين تقعد. في العتبة. ليلي في ال high classe. صحيت هي. ايه، نحكيو برشا على ال high classe هذينا. ومعنا زاد مهدي. عسلامة مهدي. عسلامة رضوان، مرحبا بالناس الكل. انا فرحان ياسر اليوم معاكم. ان شاء الله on va démarrer cette émission ان شاء الله بالنجاح. L'équipe محلاها، الاستوديو يعطيك الصحة على الاستوديو ياسر مزيان. donc ان شاء الله نكونوا في مستوى العباد الكل، وان شاء الله نعملوا معناتها émission باهية. اما تحسوا ال rythme تخلق قوي، بداو يكلاشيو في بعضهم الاول. اي مو يلزم هكاك عاد. انت مو حكيت على deux profils، deux générations، انا ما فهمتش وين نحط روحي بالضبط في génération على خاطر لحظة لحظة لحظه، شهر زي عيد ميلاد مهدي. اي خاطر كازا تبارك الله انت génération معناتها قديمة شوية. ديما شوية. نور génération يمكن جديده. كمان مش قديم برشا انت كازا، الفينات، تسعينات. انا مولود الفينات. نسال فيه. من 70. عام 70 انت تولدت؟ مولود 70 تو. ما شاء عمري الله. 70. عمرك 70. اي. هي ما المخ جديد، المخ جديد. لا، هو ce n'est qu'un chiffre راهو، هو finalement العمر عدد راهو، ما عطينيش فما في المخ راهو. ايه هيك نحكي لكم على مخه كان خلينا ساكتين. باهي، عملت دوره في المهرجانات ولا؟ عملت دوره في المهرجانات. bon انا puisque كنت على راس مهرجان بنزرت الدولي في فترة ما من 2016 2018. ان شاء الله باش ترجعنا ان شاء الله. ان شاء الله نشوفوا هكاك راهو. عملت دوره في les festivals، تبعت معناتها انا généralement نتبع la culture راهو في تونس، معناتها tout ce qui est الثقافة عندي ميول للثقافه، معناتها نتبع الثقافه. donc ال festival عندي فكرة عليه سنة، مهرجان بنزرت، المهرجانات الاخرى. مشيت حضرت في حفلة في دقه حذا صاحبي مختار بالعاطق، مدير مهرجان دقه، ورجعنا شوية les souvenirs هكا مع بعضنا. donc تقوليش c'est حفلة agréable. في بوشنيق اللي شعلت فيها النار؟ لا لا، انا مشيت لحفله مرتضى. خاطر في بنزرت، تعرف بنزرت معناتها يتعبى ياسر، donc انا يعجبني مرتضى كي بوب معناتها style نتاع غناء، donc j'ai préféré كونه نمشي لغادي، c'était plus à l'aise، ما فماش برشا معناتها، حتى المسرح ال capacité d'accueil نتاعو صغيرة مش كبيرة ياسر، donc قعدت على راحتي وفرصه باش لقيت مع اصحابي معناتها. اي صح عليك، مرة عايشك. جاية معاك. ان شاء الله. باهي، نتعداو ال rubrique الاولى تويكا اسمها شقاوة. مهدي. أهلا وسهلا. rubrique شقاوة. هاي. كان باش نحكيو مثلا على عائلة تونسية فيها اربعة من الناس، قداش يلزمهم شهرية حسب رايك؟ حسب رايي couple مع زوز ولاد، زوز صغار معناتها deux adultes ولا حتى صغار، ما entre 4000 4500 دينار par mois، بين ال 4000 و 4500 دينار في الشهر. وشكون يصور فيهم اليوم 4 مليون ونص تحكي عليهم؟ وهي 4 مليون ونص ما عادش راهو رضوان، نحكي لك انا في un revenu نتاع couple avec deux enfants 4 ملايين و avec zéro luxe، راهو le premier كيما نقولوا واحد يخلص موظف ومرته يخلصوا نهار 27، نهار واحد في الشهر تلقاه بحذا ال chef d'agence يحاول فيه باش يسيب له 100000 على ال plafond تاع الروج تاعو. الشهرية تخرج راهي، هاو الكري، هاو الفاتورات، هاو études، هاي حوايج، هاي قرايه. ليش قص عليك لحظة، قص عليك كازا، قداش تصرف في الشهر انت؟ ال moyenne تقريبي. انا ما عنديش ولاد معناها انك تعرف عندي عليه برك. مش ولدك هذاك؟ ولدي ما مش كيف يخدم هو تو. اي OK، au moins هازز مصروفه. انت تويكا كعائله قداش تصرف في الشهر انت وخالتي فاطمة؟ قداش تقريبا؟ دزيك. بين 800 و 900 دينار. يعني فما تنجم تعيش. لا بشوية عاد احنا انت ماكش كاري. لا مانيش كاري. صحيح، bon tu prends en considération ال loyer، راك توا تحكي انت احنا المنطلق اللي كونه couple مع زوز صغار. معناتها لهنا لا pas de charge d'enfant، il t'a dit. صحيح، donc لا عنده باش يقري، لا عنده باش يلبس ولده، تبارك الله يخدم على روحه معناتها مصروفه على حسابه، ساكن بلاش. راهو نحكيو على سميك 420 دينار. متفاهمين، هو طلع سميك معناتها فما deux régimes، هما فما 48 heures par semaine و 40، اللي يعمل 48 heures par semaine وصل ل 516 ولا حاجة كيما هكا، 40 heures par semaine 460 ولا حاجة كيما 60، c'est ça. donc اللي اخسر رضوان، المشكل في تونس، يجي نقول لك حاجة، المشكل راهو الفقر ما عادش نصنفوه ما لقاش ما ياكل، مش هذاك الفقير في تونس توا، خاطر الناس الكل تلقى ما تاكل finalement، حتى اللي ما يلقاش عنده il se débrouille يلقى مع جار وكذا. اما المشكل الكبير اللي المجتمع تفقر، اش معناتها مجتمع تفقر؟ ما عادش فما طبقه وسطى. اجا نفسر لك حاجة رضوان، اللي يحب يعيش يعيش، يعني عباد تشوف فيها عايشه ب 400 دينار وعايشه، اللي عنده مليون وعايش، اللي عنده زوز ملايين وعايش. لا مش معناتها عايش. أوزر نفسر لك حاجة. عايش معناتها يتنفس. اذا ايمانك بربي قوي واذا تمن باللي موجود تنجم تاكل وتتنفس وتكري وتعيش ب 400 دينار ولا تعيش ولا العظيم. وال transport. البركة، تحكي على البركه. bien sûr، اي bien sûr البركه. اما اذا تحب اللوكس تو نشوفوا فيها العباد الكل تعاند في بعضها، والعباد الكل تحب اللوكس وتجري اما عايشه عايشه العباد عايشه عايشه عايشه، فهمت؟ ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. يعطيك الصحة. هذايا فما profil قاعدين نكتشفوا فيه في عاطف، ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. اي اما اغزر اللي بعد ساعات زاد حاجة برك، ال discours قاعد تتبدل. اي هذايا في ال off اللي حكينا معنا قبيل في ال off. اي لا مش هو بيدو. مش نفس الشخص. اي قول لي انت قداش مثلا في الشهر مصروف مثلا؟ لي انا كي نعطي تو العباد va m'attaquer، لي la vérité. اي علاه؟ والله على خاطر انا انسانه معناتها قاعدة نحارب مع نفسي باش نقص في les dépenses بتاعي. فما ال4.5. فما حتى اكثر. هذا انت تحكي couple مع صغار ولا تحكي وحدك؟ انا كروحي. انا سامحوني باش نعمل شربه خاطر النوعية هي ما نجمهاش. En attendant يرجع لنا مسيو عاطف، en attendant يرجع لنا عمي عاطف. نقول لك انا personnellement هو سالني كنور من غير لا نحكي على charges اخرين، معناتها والله نوصل في الشهر اللي ما نخرجش فيه وما نشريش فيه برشا حاجات ونعطيها كيبسه روحي genre juste ما déplacement نيتي وفازيتي 3 4 3 3 3 3 هذوما sûr. حاجة اكدت منها اللي طلعت كلها بس عليكم تصرف في الملايين. لا هي la vérité، هي راهي c'est la vérité qui blesse réellement. اظني مش معناتها راني فرحانة بها، معناتها راهو réellement انا راني معناتها كي روحي انا اليوم نصرف. يا شعب اللي تتفرجوا فينا توا. مش كل شيء اللي تشوفوه تصدقوه. شكرا. هاي. message توا، اسمعني، المرة الجاية تجي، المرة الجاية تو نجيب لكم extrait bancaire juste باش هو يصدق. المراة ولات تبجل carrière ها على العرس، علاش حسب رايك؟ avec tous mes respects، انا السؤال غلط اصلا. انا بالنسبة لينا علاش نسالوا على المراة تبجل carrière؟ سالنا نحن توا الراجل est-ce que يبجل carrière و على العرس. علاش المراة كي ولات تبجل ولا ما تبجلش؟ اما علاش جي، علاش السؤال موجود انه المراة تبجل ليه؟ هات carrière نقول على لك علاش. العرس؟ على خاطر تو كنساء ولاو يخموا في ال carrière professionnelle اكثر من العرس. انا فهمتك، فهمتوا على الاخر السؤال. إيه؟ ليه؟ شنو فهمتك. الغلط فيه؟ الغلط انك انت تسال علاش المراة وعلاش الراجل اللي ما يخممش في ال carrière professionnelle يخمم. يخمم bien. mais là ils sont en équité، حتى المراة تخمم، خاطر المراة اليوم وصلت الوعي وبدات تخرج من عاشت مراة période اللي قبل، وحتى تو مازلنا في شو مجتمع période الجاهلية patriarcal. معناتها كي كانوا لحظة لحظه. قبل attends فسر لك، attends، لا لا لا، اش فسر لك. كان ما احنا فهمتهاش بالعربي قولها بالفرنسي تو. لا لا. نحاول. لا، باش نفسر لك، نحاول maximum نحكي بالعربي معناتها، وقاعدة نعمل في مجهود. bien جبار إيه، أي. تبارك الله عليك. عايشك. اما راهو افضل لي de nos jours المراة وصلت الوعي انها راهي لازمها تكون indépendante ولا معناتها financièrement ولازم تكون مستقلة بذاتها هكاك. صحيحه. أي. très bien. عندي لحظة، لحظة. لحظة خفيفه. نمشي لكذا كذا. تحب مرتك تصرف معاك في الدار؟ هاي. تحبها تخدم من برا وتعاونك في مصروف الدار؟ هاي. bien sûr. به، انت تويك كي نحكيو اليوم على شهرين اللي كنا نحكيو عليها قبيل، الراجل وحده ما عادش خالط هكا لا، ولا ما إيه؟ خلطتش، ما خلطتش. هكا ولا إيه؟ اما ما لاحظتش اللي تويك نساء ولاو يخموا في ال parcours نتاعهم professionnel اكثر من العرس؟ هاي، صحيح، بالحق. مش normalement تو نجمو زاد نحكيو ونقولوا فما عباد تقول لك انا نحب مرتي في الدار تلالي بالصغار. اي مربط هذاك. c'est pas vrai، c'est pas لا، هي vrai. question des moyens معناتها، est-ce que كان نجم هو يوفر، خاطر هي حتى finalement كان نجم حتى كان نوفر، يوفر، سامحني. سامحني، لاني حتى كان انا نجم نوفر، المراة قرات على روحها، تعديت من الابتدائي للثانوي لدرا شنو، وقرات bac plus 1 plus 2 plus 3 CAPES درا شنو ماستير، هم ازرق على ريوسنا، وفي الاخر انا نحطها في الدار. توا وصلنا احنا اللي المراة كي لقات روحها عندها les revenus ولقات روحها عندها الفلوس، indépendante، ولات elle se permet باش تخرج تعمل voyage، باش تشري لبسه اللي لهناش تقول لك انا يا نلقى راجل شكون يزيد يقدم بيا القدام، اما ما نحبش نولي نخمم على راجل باش يوخر بيا بالتوالي، نولي نصرف معاه واقفة في كريدي وما نعرف شنو. donc c'est toute une معناتها c'est état d'esprit كامله. لهنا خلينا على ذاك نسبة العزوف، peut-être الرجال ولات خايفة باش تقدم على العرس، والنساء ولات تقول لك انا يا نلقى واحد يزيد يعطيني le plus ويزيد يشري لي ويزيد يرتحني وكذا، sinon هاني انا بشريتي مرة في العامين نعمل voyage، الماركة اللي نحبها نشريها، هاني بكرهبتي. donc c'est cette mentalité راهي. plus elle a une tranquillité mentale مهمة برشا. كذبه ولا؟ donc ولينا نحن في الاخر نحن ولينا مشكلة عند النساء. اي مو هي نقعد انا مخي à l'aise ومرتاح. هي هو شنو اللي صار وقت اللي خرجت المراة sur le marché d'emploi؟ donc قسمت مع الراجل شهريته، خاطر كان جات المراة مثلا في الدار، انا معاه كونه كي تقرا تخرج وكذا، من حقها اكيد، اما وقت اللي خرجت ولات قسمت مع الراجل شهريته، اما ديما وقعدت واقفة في ال niveau نتاعها. هي تقول لك انا نحب راجل يزيد يقدم بي، وكل راجل هذاك ولا معناتها شهريته، خاطر le marché d'emploi ماهوش طالب برشا، ما عندناش. فما مثل يقول لك ونعرفوه العباد الكل: خذ بنات الاصول لعل زماني طول. راهو احنا تو نعيشوا انه مع بعضنا نكونوا، مش لازم اذا مراة ولات تخمم فيك كفلوس وكانت تخدم باش وهي شهريتها وحدها ودرا شنو، ماذا بيك تبعثها لدار ابوها وكهو في اقرب وقت. je suis pour والله la vérité، خاطر ريت تو برك كنت نعقب على كلامه مهدي، c'est pas tout le monde راهم sont هكاك. مثلا مش لازم انا خاطر عندي انت لازمك تكون نفس ال niveau نتاعي باش نجم نخلط ونزيد، ومعناتها non non non، تنجم معناتها ما عندك شيء نحطوا اليد في اليد. هو c'est normal، هو ما نجموش نحكيو على tout le monde. لحظة برك نكمل الفكره، juste حاجة برك مهدي، والله la vérité معناتها انا نحب نوصل لك اللي راهو من اساسه ال sujet في الحق ما نحكيوش فيه اليوم. معليش نتناقشوا في حاجة. في الحق بديهيه. على خاطر c'est un phénomène social و c'est un problème social. عندك نسبه phénomène عندنا نحن c'est un phénomène social خاطرنا on est de base عندك نسبه société patriarcale. مرة عندك نسبه عنوسه وعندك نسبه نتاع طلاق ومكثرها الكل. شنو عنوسه؟ عنوسه يعني معناتها مراة توصل اي وما تعرفش. وعندك نسبه الطلاق اللي حتى كي تشوف حتى في المحاكم وحتى كي تشوف انت توا les études يقول لك 80% منها هي des problèmes تاع فلوس خاطر، وتعرف اذا دخل لك le concept نتاع الفقر واحد donc حتى ال couple يدخل بعض. وعندك كيف الولاد معناتها généralement ذكوره ما عادش تحب تاخذ l'initiative وما عادش تحب تعرس خاطر يعرف اللي فما charge كبيرة وراها. وتحس هذوك ال génération تاع تو ما نعرفش point de vue نتاعي ما عادش عنده حس بالمسؤولية كما قبل. مش حس بالمسؤولية، ما عادش عنده ثقة في المراة بتاع génération بتاع تو ال style هذايا، فهمت؟ يعني ما عادش عنده ثقة فيهم. اما ميساج انا شو نقول كلمة ما يهنيش عندك انت هو ك profil ما يهنيش حق يعني شنو يخوف شنو لا ال profil هذايا باش حسبت لحظة شبيك حسبت خاطر تعرف روحها ما تهنيش. non c'est pas vrai خاطر ما يعرفنيش تو يعرفني. هو شد لها جوال راه مو قبيلي الحلقة الاولى مازلنا حاجة كلمة برك كلمة ومانيش باش نزيد عليها برشا وفي ضيعت لي افكاري. باش نضيع لك برشا حاجات مش افكارك برك ولا اغزل وهي كلمة وكهو. اشرب ماء ابرد شوية حسيتوني حسيتك شمت باش نمشي كازا على الحاجة. donc انا كازا تو نقولوا نحن الشهرين ما توصلش نحكي بصراحة. اي والمراة وخرت كما نقولوا ما عادش حابة تعرس، كان نسيبوا المراة الثانية تاخذ انت مراة اخرى على فاطمة. على شرط الحاكم ما يطلبنيش في النفقة. في فاطمة ليه مع بعضهم؟ لا مع بعضهم في الدار. اي قدام شوية الميكروب. لا impossible. كان سايبوا المراة الثانية. لا شنو؟ لازم الساعة نبني رنج قبل ما نجيب الثاني. كي يتفاهموا لك في الدار؟ ما يتفاهموش. ها؟ ما يتفاهموش. يعني انت كان الاولانية يعني انت تو وصلنا للنتيجة اللي كان يسيبوا الثانية تاخذ اما juste تنجم تكرهها في بلاصة اخرى يعني ما يقلقش. ممكن ياسر. يعني انت تبيع فاطمة اليوم. ما نبيعهاش. هاك بعتها انت توك باش تاخذ عليها مرة اخرى. يا خو كعبه معناها نتاع تو. لا كي يبدا بالرضا نتاع هو nouveau-né فهمتوا شو يحب. لا هو مثلا رفال مثلا هو راهو هو تنجم تكون solution راهي هذه راهو معناتها كفكرة طرحت راهو في وقت ما معناتها، وحتى توا تحس اللي قاعدين يخدموا لها وقاعدين يحكيوا عليها ياسر. نحس اللي مهدي pour. انا حسيت انا من كلامه حسيته pour راهو ولا بالحق والله. لا انا personnellement لا باهي خاطر فرحان بال vie de couple نتاعي امور مريقله والله نتصور خاطر. لا اما شنو لا بالحق اما شنو اما زعما مش خاطر مرتك تسمع. لا هي ما يظل ما الوقت هذا بالذات مش قاعدة تسمع. donc اما تنجم تكون حل على خاطر احنا نشوفوا ياسر في قلت لك انا نسبه عنوسه، وفما عباد اللي قادرة حتى ماديا باش توفق معناتها حتى كي يحلوا زوز عائلات، اما condition لهنا الشرط اللي نشوفه انا لازم المراة الاولى تكون قابله، ما تنجمش تكون معناتها ما لازمش تكون passage في الحكاية. اما اللي يبدا لاباس عليه حسب رايك. والله انا فما des micro-trottoirs معناتها فما période يدوروا في شارع حبيب بورقيبة في كذا يحكيوا، فما نساء مش رافضه معناتها المبدا الاولى. نحكيو ديما نرجعوا للمراة الاولى مش الثانية. فما واحدة تقبل اللي راجلها ياخذ مراة اخرى عليها. ماني قلت لك احنا خاطر الثقافة نتاعنا في تونس عندنا كان عندنا الحق في هذيك c'est culture، خاطر تمشي للشرق par exemple c'est autre chose، مصر، سوريا، لبنان، العراق، donc في الثقافة نتاعهم ياخذ زوز ثلاثة ما عندوش مشكلة. احنا في تونس puisqu'on n'a pas cette culture، شنو هما الحاجات اللي نتركزوا عليها؟ هي les indicateurs وقت اللي نخرجوا peut-être avec sorte de كيما statistique، تخرج avec micro-trottoir تسال، فما pas mal de femmes اللي pour الحكاية هذه، اما sous des conditions. انا ناخذ انت، اما على شرط تخدم لي مرتي. معناتها جارية، معناتها تكون ناخذ جارية. المهم تخدم لي مرتي. هو هذا sûr خاطر مرته تسمع. شنو عمل زيكزاك ذكية برشا، ما نفسركش حب يعمل، يضرب عصفورين بحجر. انا ناخذ المراة الثانية حصلها سبق على شرط تخدم مرتي. bien sûr bien sûr يعني نحن درنا دوره في الاخر في الحالتين رابح، خذينا المراة الثانية ورضى المراة الاولى. هي ما juste تخدم لي مرتي زاد زعما كان تخدم لي مرتي. لا والله طلعت مهف انت. به. تويك تسال سؤال اخر، نبداو بك انت. كان عندك مليار اش تعمل بيه؟ à part باش تاخذ زوز ولا ثلاثة على فاطمة. لا، ما ناخوش وقت كيف بدا عندي المليار. ما اش تعمل؟ لا، نشيخ بيه. اش تعمل بيه؟ نشيخ. اي ما نحبوا نفهموا الشيخه شنو هي الشيخة بالضبط. كيفاش؟ كي العادة معناها نبدل الدار اي ونقعد. نبدل المراة. عمي كازا تهزني معاك. والله نهز. والله يعطيك والله الصحة، نهزك شفت عليه. اما 3 ايام يوفيو راه. هزه تعمل عمره. partout مثلا. 3 ايام تاكلهم لك. إيه، ما هذيك المشكلة، نعاود نرجع معناها نرجع للقديم، القديم نرجع قبل. القديم مشيت انا نروح. لا بالحق، كان تويكا عندك مليار شنو تعمل بيه؟ نعيش بيه. شنو تعيش بيه؟ ويعيش مليار. اي عايش bien sûr. اللوكس. اي شنو حاجة تبدل فيك؟ bien sûr ما عادش تعرفنا، هذه حاجة هكا اكيد منها. تعرفني قداش عندك من سنة؟ نعرف ما شاء الله. من كيما بديت كيما عندي. تي انا وما عندكش المليار وجمعتين نجي وراك باش تجيب حدايا. تجري ورايا يا ولدي، انا قلت لك بعد. مطلوب مطلوب. يا ولدي مطلوب. من ما نعي نروح حناكي طيبين بالحديث bien sûr، bien sûr. فهمت، هو يعرف راهو. إي. هذا لا ما حصلتش في منداف في الليل. لا، في الليل صحيح. المنادف تتحل في الليل وهو يعرف. أنا كنت نحكي. شو، في الدار ولا في الشارع المنادف؟ نعم، في الشارع. في الشارع. يعني ساعة ساعة يقعدوا لي قدام الدار في الكرهب. شنو هي اللي تتحل؟ منادف. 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 جمع منداف. منداف، piège. فهمت. اه d'accord. d'accord. فهمت، وهو كيفاش ولا فسر لي قدام باب الدار كراهب؟ كي باب الدار يقعد في الكرهب يتخبيو غاديك. عليه؟ بس كي يهز تليفون، انا مش واحد مرة واحد يكلم فيا قال لي كذا كيما نقولوا هكا وهكا. قال لي انت وين؟ قلت له انا في قرنبيليا هاني خارج تو. سامحني بالله لحظة، كلمته مرة اخرى قلت له كذا وين حاجتي بيك urgent، قال لي عمتي ماتت في المنيهله. قلت له اني خارج من المنيهله. عمره 70. خارج من المنيهله مشيت في ما عمرها. بقيتش نقول له، كذبت عليه وصاحبي وخويا وفهمت عشرة كبيرة مع ابوه. انا قلت لك الاخر خارج من مانيش في قرنبيليا. كي قلت له في قرنبيليا قال لي تو نخو عليه يسوق ونخرج في ساعة ونص. قال لي عندي وعندي وعندي. قلت له به من نستناك قداش وقت؟ قلت له ساعة وربع، ساعة ودار جيت. قال لي تفهم. انا سكرت ودق علي الباب من تالي في ظهري. انا ماكش باش تولي عبد راك. فهمت؟ مطلوب مطلوب برا. لازمني كذا نعمل كذا هكاك. كذا كذا، انت ما انسان عادش مطلوب. نخرج، ما عادش نخرج انت برشا تو. انسان مطلوب. لا بالحق ما عادش يخرج برشا. ما عادش نخرج. برشا حاجات نحاهم. يلزمني نحيهم تو، ايش بيك ما ارجع لهم. فهمت؟ ما تبعوش ما تبعوش. ارجع لهم. ما ترجع لهمش. أه؟ ارجع لهم. ما عادش. حاول. والله العادة ما نجمش. حاول. نمرض ما هو يحب يرجع ما لقاش حاول، كيف يشجع. حاول، كل شيء حاول. لا، باردين. موجودين. إيه. هما موجودين معناها فهمت. باردين. ما Negative. باهي، ما عليناش ما عليناش. نور، كان تربح مليار شو تعمل بيه؟ ننفستيه. فاش؟ un projet. ريت العباد اللي تخمم. طيب bien sûr مش ناخذ على ذاك نصرف على 5 ذاك ملايين. مش تربحوا المليار باش ما تنفستيش جملة. فاش en fait تنفستي؟ باش نجم نصرف 5 ملايين او اكثر في الشهر، ما وصلتش هكاك بفراغ. متربيه في عائلة تنفستي وتعاود تنفستي وتعاود، كبرت بال culture هذيك. والحمد لله. يعني بعد عام يولوا زوز 3 مليارات. بالنسبة لي نحن الفلوس كي تدخل لازم ما تخمم اشترها على الاقل تخليها لل investissement. تحبش تدخل معنا sponsor؟ كي تربح المليار عاد. ليه ليه؟ ليه هو قبل. عندها تصرف 5 6 ملايين تنفستي والعائلة كلها تنفستي. تو بشوي بشوي تو تعرف كيفاش. هاي باهي، وانت مهدي كان تربح مليار شو عم بيه؟ مليار ساعة il n'a plus de valeur. اسمع، شفت كان جيت مثلا تحكي 20 سنة تالي. il a plus de valeur. il n'a plus de valeur. مليار شنو هو مليار؟ صحيح. شفت قبل تجي 20 سنة التالي تقول تربح مليار حاجة كبيرة، c'est somme كبيرة نتاع فلوس. تقول ما راهو quand même توا مليار يا معلم، مليار راهو تجار دار راهو تهبط كذا يقول لك مليار ونص. ومع كل احتراماتي تحكي على l'investissement، le climat توا في تونس ما يشجعش على l'investissement، il est à risque. donc peut-être انا كان نربح مليار finalement مليار اش بيجيبوا لك في اللاك؟ تمشي للاك deux تاخذ برطمان S plus 1 بمليار تكريه بمليون في الشهر باش يخلص، تعرف قداش باش ترجع فلوسه؟ مليون في الشهر معناتها كي تعمل opération de calcul يلزمك قريب 70 سنة تستنى باش يرجع لك المليار. donc ما عادش فيه المليار راهو ما عادش فيه الكبير. نجاوبوا لي brièvement. ريت انت تقول لي هكا، c'est vrai، اما انا كي ننفستي حتى في حماس c'est un investissement. متفاهمين، اما شوف قلت لك هو كلمة investissement معناتها مش كلمة تتقال هكاك. investissement est-ce que فما climat يشجع les investisseurs باش يحطوا فلوسهم وباش. والا البلاد مازالت نجاوبك أنا. فهمت. تونس بير نتاع فلوس. بير. والله ما ريتوش البير هذا. والله صدقني فما. كازا. قالت لك كازا. لحظة لحظة لحظة. صدقني كازا. فما. هما عرفوا انت اش عملوا انت تو. من جماعة نعم. نتاع الكوكب الاخر هذوكم ريت تبعتهم هذوكم تاع لحظة برك. نحكي لحظة جد برك. مش فاد. لحظة برك. كازا في الراديو عرفوا شنو يعملوا. انا وياك الفقراء حطونا مقابلين بعضنا، وجماعتك المليار ما يعملوا لهم حتى شيء حطوهم مقابلين بعضهم. وانا بيناتكم شنو؟ بالنسبة لي انا والله نسمع مش مليار، 500 100 مليون، 100 مليون تلقاني boxeur، ريت boxeur لابس boxeur وعريان كلني ترزون ونعطيها autoroute ماكش عارفني وين ماشي. اي هذا هو معناتها l'objectif نتاعك في انا حياتك. objectif، انا objectif. يا ليه هو autoroute. قال بالفرحه. اي ايش تعمل بيهم؟ 100 مليون. ما نعمل شيء تجيني جلطة، انا نوعيتك العباد اللي تجي جلطة. انا كي ربي يعرف نسمع يعمل، صح. وعلاش؟ ربي يعرف يعمل. ايش بيك؟ لا بالحق جاتني لابس عمي. ما عندي ما نعمل بيه يا ولدي، ما جينيش المليار وما حاجتيش بيه المليار. راهو كلمة عليها ملك وكلمة طموحاتك ما عطاتهاش ياسر. حاجتي بالمليار وان شاء الله يجيني المليار كي ولات فيها كلمة عليها ملك وكلمه عليها زيدان. ايش تعمل بيه؟ شنو باش نعمل بيه؟ انا عطيتك مليار قدامك تويكا غاديكا، أه؟ ايش تعمل بيه؟ ناخذ منه 50,000 والباقي نعطيه النور تنفستيه. هذا يجيك. باش تاخذ تدخل معايا page شريكه. نخدم بنور يعني نخدم بها نور. أي، تنفستي مع بعضكم في الخدمة. نعرفها هي عندها مخ نخدم بها بك المليار تخدم هذاك. مخها. نخدم بها بمخها بمخها بعقلها. ولا بمخها يخدم بمخها. يا ودي نخدم بها، نخدم بها هي بمخها باهي، وبعقلها باهي، OK، وصلت وبحياتها، نشدها هي معلومة. ونحطها في الثنية ونخدم بها. OK. نور هكا دبر زوج مليارات في الاخر، وكذا هكا دبرها خذيت 3 ساعة على خالتي فاطمة. كازا معايا. مهدي قال ما حسش به المليار ما عنده ما يعمل لي. لا مليار راني قلت لك مليار le climat ماهوش تاع ما investissement ناخوش 3 نساء. donc c'est un risque. هو انت قلت لي قبيلي لا يا راجل. ناخذ مليار ناخذ 3 ساعة اخرين. لا يا ولدي عندي مخ. توا هكا باش يروح تو للدار مش باش يلقى في الأوف، خطفه. مش في ال off قال لك ناخذ انا مليار تلقاني في يخت ودايرين بيا ويهزني انا الجماعة معاه. وانا من بلاصة لبلاصه وقلت لها قلت لها ايش بيه إيه، نعطيها تبدا معايا في اليخت حوس نعطيها بيه. منه، نعطيها منه. شنو اللي باش تعطيها منه؟ مليار. مليار. كنا صار عديت معانا ساعة عطيناها كل شيء. باش نعطيوها منه باش تخدم بيهم الفليسات. هذه l'émission انتم الثانية. زوز مع بعضكم باش هي تعطيوها عندها تنفستي معناتها. مخها بارك الله عليه فهمت. معقول. انا ما صح عنديش عليك. فهمت ما مخها بركة ما شاء الله عليها كل ما اللهم شاء الله صل عليها. على النبي. ما هي قالت لك تعرف تخدم الدنيا تعرف تكتك. تعرف التكتك. لا لا. هذا هو 3 نساء تو. كاز انا وياك نفس الثنية. هذاك هو. ان شاء الله ربي معانا. امين. امين. باهي عاد طب سؤال اخر. اسالني بابا اسالني. كان جيك proposition شو بك تضحك؟ لا انا ديما تجيني. هاك سلكتها في 3 ولا 4 مليارات. تحب اكثر من هكا؟ c'est mon quotidien الحقيقة. OK باهي عاطف بدل شوية sujet. كان جيك proposition نتاع هجر نتاع خرجه خدمة لبرا ولا هجره، ما نقولش حرقه ولا حرقه نجم نقولوها حرقه. حرقه باهيه. تمشي ولا؟ قبل وانا صغير ممكن هي خممت في الموضوع، اما بعد ما كي مشيت وشفت لا ما تستحقش بالحق، ما تستحقش والله العظيم. يعني تنفستي في بلادك كما كنت تحكي نور وتعمل فلوس وتطلع في تطلع تعمل voyage. عليا عزيزه. مش عزيزه، مش اي حاجة اللي تسمعها هي ذيك اللي تشوفها. كي مشيت شفت غاديك كيفاش العباد تسوفري، كيفاش العباد تعيش، كيفاش العباد en fait عندي فكرة متاع فيلم اسمه الجنة. بالحق ان شاء الله، ان شاء الله يشوف النور الفكرة دي تشوف النور. en fait باش تشوف العباد اللي مشى في مخاخه انه l'Europe جنة، اما non c'est pas ça، c'est pas ça، c'est pas ça. شكون مع فكرة الهجرة تو فيكم؟ شكون تجي مثلا فرصة تاع هجره ويقول لك انا je suis pour؟ اغزلي. انا رايي مثلا حتى واحد ما يروفز des opportunités c'est sûr. معناتها واحد كي تجيه opportunité لبرا ويحس بروحه يجم يكون خير من اللي لهنا وخارج مثلا تحت contrat واضح avec salaire واضح واموره مريقله، ويقول لك انا اللي ما نجمش نعمله في بلادي لهنا مده 10 سنين غادي في 3 سنين نجم نعمله. par exemple راهو انا معاك ما نحكيش peut-être وين مشيت درت انت، اما انا عندي صحابي des ingénieurs des médecins معناتها اللي تلقاه ingénieur لهنا يعطيوه زوز ملايين في الشهر، ونحكيو les salaires طايح ياسر par rapport ال pouvoir d'achat، وقت اللي يعيطوا له لبرا يا اخي يلقى روحه. لا انا هكاك، لا لا هكاك، لا لا كي تبدا حاجة مقننه. يعطيك الصحة. وتبدا معاك. opportunité معاك. يخرج. معاك. أنا والله هكاك. انا باش نحكي من منطلق شخصي. باش تقول لك راهو apparemment هذه ترى شنو حكايتها، باش تقول لك راهو انا عيطوا لي على خدمة وترى شنو، كان تحكي نفس الموضوع هذا نهز روحي ونخرج. نوريك les mails، والله بالله خلينا نوريه les mails. لا نوريك. تو نوريو في ال off. اي نفس الحكاية والله. بحقها. والله جيتني هو حكيها. حكاية فترة. نقول لك حاجة. non non non، والله والله وراس اللي عز عليا. شكون اللي عز عليك؟ جاني contrat فيه معاه معناتها. ليه عاد ليه عاد عاد. وسع بالك. مسكين. مواضيع ما نحبش نسمعهم ولا بحب. هكا هاي كمل هاي. على حساب هذايا لازمنا نشوفوا له حل سي عاطف باش ما عادش يخرج لنا من البلاتو. هذا خرجت ثاني. اي برشا. لا قلنا En tout قداش cas، فيه والله. contrat، ما نحكيش في ال détails، قداش فيه contrat؟ اظني عندي الكري خالص عليهم. contrat قداش فيه؟ من الاول نخلص 3000 euros sans location، معناتها ال location عليهم هما، صح، عليهم عليهم هما. والبلاصه راهي انا معناتها نحبها على الاخر، مش نحبها محليها. هذه الخليج. Non pas du tout، non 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 non، c'est والله كذا. وصحابي كل جاء ما أوفر نديش بعشرة بيك. مليون اي وين لحظة، في l'Europe؟ في في السيد جاء offre ب 3000 اورو. مرأة يعني 10 أنا ملايين سيدة، توانسة. لحظة، سيدة. سيدة 3000 اورو. سيد. وكازا يحب يعطيها المليار نتاعو، وهذيك المشكلة وين. تسمع بوا ريت روحك، ريت كيفاش تحصل. لا ما حصلتش، اما معناها قلت لك هي تعرف كيش تخدم. اي انت ما حبيتش معناتها انت ال refus على question patriotisme، معناتها حبا للوطن ولا انا علاش ما بالنسبة حبيتش لي انا تخرج؟ نامن اللي تونس كان كنا نخمو باش ان نخرجوا منها، حتى حد ما يقعد لها باش يهزها وينهض بها. ينهض بها، ايه انا كيف ينهض non non بها. non non. اي la اما vérité والله. اما كي تشوف taux chômage تو انت هي احنا on peut pas changer. انا je me considère autant que personne اللي انا نامن اللي كل انسان عنده دور في الحياة باش يبدل على الصعيد الضيق او على الصعيد والبطال اللي عايش في حومه شعبية انا كان جي وما عنده حتى espoir، est-ce que يخمم مثلا هو انت on est pas dans la même صحيح، احنا ما نحكيوش عليك نور. لا لا لا. احنا نحكيو en général التونسي. امان مهدي، s'il te plaît امان، عايشك امان، والله s'il te plaît امان. معناتها تو كان انا نجي نقول لك انا البطال هذيك يخمم والاخر يا اخي، فما des بطال diplômés، معناتها بطاله diplômés وما نجي يخرجوا نقعدوا غدوه نلوجوا على طبه في السبيطارات ما فماش. اي يقعدوا قاعدين معناتها. في بالك اللي احنا de nos jours on a plus de docteurs، on a dermato، ريت les dermato، on a quelques-uns et quelques-unes. في على انت معناتها تحبهم بدبلوماتهم بطاله وقاعدين يستناو. لا نحب نبدلوا اللي يجيو نلقاو حلول. شكون هما باش يلقاو حلول؟ نحن احنا تبدا بينا نحن الشعب نحكي. الشعب لازم يلقى حلول. ما يصيرش حتى اللي نوصلوا للدولة، انت ما خاطر انت تعمل تقسيم، انا مانيش نعمل في تقسيم. كيف الشعب يلقى حل؟ كيفاش يلقى حل؟ نلقاو حلول، نلقاو. انا نامن اللي c'est un long discours. خليه هذا نزيد نحكي في مرجع تعديو. معناتها الشعب يلزمو يجيب des investisseurs ويلزمو تو نحكي. فما كلمة تقالت في البلاتو اللي بطال، اول مرة نسمعها. اي لي بطال، اي لي بطال، لي بطال diplômé، هذه كلمة جديدة في ال discours نتاعنا. به مرحبا بك بحذانا. اي خاطر لا سمعت اللي بطال رجعت نجم. حسيت روحك معي بالامر. به نمشيو لفريق الرومانه. هاي فريق الرومانه. الفرق الروماني هاي ديما باش نقعدوا pratiquement فرد terrain. حسب رايك عاطف اليوم التونسي خدام ولا؟ خدام اللهم صل على النبي عليه. بالحق والله العظيم créatif، خدام على الاخر. قداش عندنا بطاله نحن في تونس؟ عندنا بطاله قداش؟ en tout معناتها فما في ال un quart في بالي انا حتى 20% نقول. ريت محلاها الدنيا. حتى اكثر. خدام حتى اكثر. قلت لك راهم خدام. مش على خاطر ما فماش marché راه. مش على خاطر فما 20% بطاله يعني. يعني تونسي خدام، اما انت ترى ال rendement تاع تونسي كيما قبل كيما تو كيما 10 او 20 سنة التالي كيما تو، نحكيو على ال rendement زاد. مش فايده انت موظف ولا تخدم. انت تو جدت عليك اليوم فما خدام التونسي اللي يمثل فيك. صلي على النبي يا ولدي. On a des profils لي صلي على النبي. On a des profils. انا ما عادش خارج، قول لي تحب. Ça va. اي هو ما عادش. التونسي انا نحسه تونسي خدام، علاش؟ خاطر التونسي سواء في تونس ولا برا من تونس يقعد تونسي، نفس الثقافة كل شيء. التونسي اللي برا راهو يخدم لك بال10 12 ساعة، فرنسا، المانيا، في الخليج يخدموا راهو، في امريكا، في كندا، عادي يعمل 12 14. donc التونسي هو بيدو، معناتها التونسي généralement خدام، اما شنو؟ لا لا، مش تونسي. شنو؟ انا مثلا كذا خدم 3 شهور في حياته في معمل سيراميك هكا ولا وطردوك. لا لا، خدمت، انا خدمت برشا. قداش خدمت في معمل سيراميك؟ والله نقول لك وين خدمت انا ومحطتنا CAB، حطتنا في ال UIB. ايش خدمت في ال UIB؟ في ال UIB vaguemestre. نخرج ما عادش نرجع انا، فهمت؟ اي، تمشي 8 تروح ما 9. نرجعش انا. إيه. منذر مقراني. ومن بعد خذ لي منذر قريته هكا باش نعدوا حياتنا، هز جواب جيب جواب، هز قهوة جيب قهوه. ومن بعد؟ بطلنا، من بعد خدمت في السنيت. قداش قعدت في ال UIB؟ في ال UIB قعدت 6 شهور. 6 شهور الاولانيين، باهي. هكا. ومن بعد وين مشيت؟ للسنيت. قداش خدمت في عند السنيت؟ النيفر. قداش خدمت؟ عام ونص هكاك. هاي ثم تو مو خلينا نحسبوه، خلينا لهنا ايش نحسبوه. معناتها خدام وش معناتها مش خدام؟ خلينا نتبع juste ال discussion، خاطر شنو أنا ممكن المعيار نعرف حاجات. معناتها؟ ممكن نعرف حاجات. D'accord، الموضوع حاجات الموضوع في هذايا الخفاء ممكن معناتها. حاجات. وبعد عام ونص هاي. وبعد وبعد مشيت للسيراميك. قداش خدمت؟ 9 سنين. هاي. اكثر باهي. حاجة شدت فيها. اكثر حاجة. يبيع في الحليب marché noir. Stabilité. مش نبيع في الحليب. يخدم على روحه. مش لا، تو السيراميك ويبيع في الحليب كيفاش جاي؟ لا، تو فاهمك. بس ايش ما نقولش حكاية الحليب. تو فاهمك ايش باك الحليب، ما هو كل 15 يوم عندنا زوج كرادة. اي prime هذيك نتاع ال pollution نتاع الواحد. نتاع الرواري نتاع الواحد. اي، انا تو بربي هابط من الكار فوق مني زوج كرادة. تبيعهم لاصحاب غادي sur place. نمشي للعباد، الاكثرية الزرازنيه حاليا حوانز، ناقب شباك وحال حانوت عملوا على الطائر. نجي هنا نقول له وصل يا بنتي، ما كان تاخذ الحليب من عندي؟ قولي لي المشكل فيش، مش نبيع لنا حليب، وانا مو أنا ممحون نبيع ال10 من الناس. تبدل تعمل échange حليب. ليه؟ ليه؟ يبيع زوز ستيك ل10 من الناس. 10 من الناس. نجيك لي كنت يقول لك هاكو عندك زوز ستيك، برا نمشي لل pointeur هاك عطيتك اسمي، ونمشي للمهدي خويا نقول له، ونمشي لمدى نور. نور. وتخلص عليهم يعني قبل؟ ناخذ برشا فلوس. OK. وناخذ رخصة من الخدمة ونقصد ربي نهار الاثنين نلقى شكاية في الإدارة، ويجيو معايا الإدارة. راه تعرف علاش يجيو معايا؟ يقولوا من الوقت تشريو من عنده، ما عادش تشريو. يجي 15 يوم الاخرين هما بيتو، او كان نحلف له نقول له القران والرحمن يلي كنت وفاه وبخوني الفوق وباش يقصوهم لي باش يحطوهم في الشارع هذيك، معناها مش قاعد نسرق. صحيح، bien sûr. انا كي معناها توفى السرميه كما قال، معناها يوفاو الفلوس قبل الشهر نولي نبيع الحليب بك الطريقة هذيك. قانونيه. قانونيه، ما قانونية، جابوا قانونية. عليا حتى شيء. ما ينجموش يجيبوا عليك حتى شيء. حتى الادارة ما ينجموش، وقفتني ما مرة ولا ينجموش، اثنين، ما قالت لي عيب عليك، معناها من الناس. لا لا، هو عيب عليهم هم اللي عطاو الفلوس. خاطر انا كي نقدم انا مثلا انت بعت منتوج، انت بعت. يرحم بوك. لا، انت فاهم الوضعية ولا راهو نفس المنتوج يبيع فيه 10 من الناس. بيع المنتوج ولا ما بيعش؟ 10 من الناس. ذكروا المنتوج. ذكروا المنتوج. بيعوا. باعوا. الاخر ما خذاش في ديه. ما خذاش في دي. خذا هذا فلوس. خذا هذا فلوس. اموره. لا، تقعدوا زوز ستيك محطوطين، خاطر ال pointeur كل واحد يجي يقول له اعطيني، يقول له ليه؟ Bien sûr. وقال لي باعوا لفلان هذاك الاولاني اللي سميته انا هكا بركة وحدي. هذاك هو ال commerce. هذاك شنو، ما نتعاقبش برشا راهو. لا، لا. فهمت؟ قداش يعاقبوك ولا؟ ما يعاقبونيش، كيفاش كذا تو معقولة هذه تو باش نعديوك. اي، واللي بعت لهم ما يطلبوش فلوسهم مثلا. يعاود يحلف لهم المرة الجاية ما يعاودهاش. نجي نهار الاثنين معناها. ينساو. يعلم ربي كيف حالتي، فهمت؟ كيفاش حالتك؟ ميت. باش؟ بباش، فهمت؟ بالحليب. بالحليب زاد. باهي، نرجع لموضوعنا، تو نرجع لموضوعنا، تراه التونسي خدام؟ انا نشوفه، قلت لك التونسي خدام خاطر البرة من تونس يخدم، وهو مش حتى البرة من تونس. احنا وقت اللي نشوفه واحد حالل هو مشروعه وحده، ناخذوك انت يا خويا مثلا رضوان ريحان في ال projet نتاعك، est-ce que capable تقعد 12 14 ساعة في النهار تخدم؟ انت فما كيفك برشا راهو، وتوانسه هكاك عندهم نفس الطبيعة. اما شكون وكيفاش احنا نحسوا اللي التونسي ماهوش خدام؟ جماعة اللي يخصوا بال pointage، اللي بالنسبة لي شريته تقف يلزم pointer 8 نص النهار من الساعتين ل6 indépendamment من ال rendement، خاطر ما فما حتى واحد يتبعه على objectif. Donc هذاك هو مش خدام ومش غلطه هو، غلطه le système. خاطر كان جا فما un objectif كيما نقولوا كل يوم، انا chef d'équipe عندي équipe، نجي نقول لهم اغزر لي هاو اليوم شنو اللي لازمنا نعملوا، من بعد بجمعه هاو وين لازمنا نوصلوا. راهو كي يوصل منكم واحد يوصل l'objectif هذا راهو عنده prime par exemple. خاطر زاد زوز ياخذوا نفس الشهر، واحد راقد والاخر يخدم، حتى اللي يكون يخدم يقول لك عاد علاش انا مو نرقد هكاك مادام كيف كيف عندنا نفس الشهري. Donc المشكل هنا في تونس c'est tout le système. انا نقول لك système لازم يولي حكاية pointage ما عادش، راهو ما عادش تبيع pointage، خاطر objectif خير. يبوانتي لك ويمشي يرقد ولا يخرج يعمل قهوة ويرجع 6 يبوانتي وشهريته كيما اللي يخدم. Donc ما عادش تساعد. Par contre كي يولي le système par objectif واللي يوصل l'objectif تاعو هذاك عنده prime par rapport اللي ما وصلوش، لهنا تو تحس بالتونسي قداش خدام. باهي نور، احنا التليفون شوية، التونسي خدام ولا؟ خدام خدام خدام. بحق بحق. والله on a des bons profils. انا شو في ال poste اللي انا فيه، حتى في les postes اللي تعداو، je suis en contact معناتها direct avec les employés، في contact مباشر مع les employés، وصدقني المعاملة شايحين لك ريقك ولا؟ أصلا انا نقول لك حاجه، انا نامن اللي كي تبدا انت humainement باهيه برشا، والله لا شيحوا لك ريقك كنت تعدى سموث على الاخر. اما كي تبدا انت معناتها ياسر هكا، لازم راهو il faut être sévère، اما il faut être humainement ديما موجود وكهو humainement. انسانيه. انسانيا مهمة برشا الحكايه. وراهو التونسي كي يلقى انسان يحس بيه ويفهمه وتحسوا اللي انت ال société ديك نتاعنا مش متاعي، واللي احنا من غيرك من غير خدامه، خاطر réellement هذه الحقيقه. راهو اي société كانت ال nature نتاعها. انت اليوم في الراديو تنجم تجي تعمل programme وحدك، تحكي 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 وتسال روحك وتجاوب وتروح؟ لا. لا، كان انت ما تلقاش des bons profils قدامك تنجمش تقدم. واحنا كان بلاش الراديو ما نجموش نكونوا عندنا l'opportunité هذيا. C'est généralisé en fait. راهو لازمنا نتبدل، فما حاجات لازمها تتبدل في المخ نتاع التونسي، في نحسوا بيه. les responsables نتاع التونسي. ونحسوا بيه كما قلت انت، يعني تحس بيه Non، لازم توريه ال valeur نتاعو. كيما قال لك هو ريت فاست انك تحطه في كادر نتاع وقت وكل، راهو باش تخسروا. انت كان اليوم تطلب منه، ما تجيش تطلب منه كادر، اما تحكي معاه بمنطق رانا احنا عندنا commande. لازم un objectif. صحيح، عندنا commande معناتها راهي تخرج، وكان ما نخلصوش عليها ما نخلصوش الكل، تو يخدم لك من غير لا. و primeات زاد، لازم شوية primeات Bien sûr. تشجع العباد. لا لا، bien sûr. كنت تاخذ primeات قبل؟ ناخذ. قداش يعطيوك prime؟ نعطيهم، ناخذ ناخذ. قداش تاخذ prime؟ 230، 80. على الخدمة ولا على التكركير؟ لا لا، ما عندنا غزر. انتم ما نعرفش كان خويا مهدي بواحد le céramique travaux pénibles، راهو بقى يتعارك مع مولا كي من هذيك. راهو وما كان قبل السيراميك مشهور بحاجه، راهو اللي شادين 20 وقاتلين ارواح يجيو تولي يخدموا غاد، ما نجموهاش العباد. Social. يرحم فيها فوق ما أكثر نجموهاش. Social. ما نجموش العباد معناها توا. صحيح. معناها فهمت، بعد يبدا هابط يجي من الحبس يبعثوه طول السيراميك. إيه، انت خدام كنت؟ انا والله ايش نخدم، انا شادد chambre à gaz. ايش تعمل فيها؟ نشوف ال température، نشوف ال fréquence. تفقدها؟ نتفقد. بالحق؟ والله. بحذاها ديما؟ غادي ما وراي الغلطة بحسابها. كيفاش غلطه؟ مسؤولية كبيره. والله ساعة ساعة نسى قطوس غادي يخرج رميت مسكين. والله مسكين نساه، مو يدفع هو تحسيها معاه، فهمت؟ ما نتفقدش. عرفت تو رجع لك قال لك ما لا. تفقدش. معناها ما فماش حاجة grave باش شنو هي اللي ما Chambre فهمتش؟ à gaz هذه. Chambre. اللي يعدموا فيها العباد، عرفت، الغاز هذاك هو يخدم غادي. باهي، خلينا نتعداو الموضوع اللي بعده. باهي، فريق الاعداد عملوا statistique صغير باش نقوله لكم. منظمة الصحة العالمية في بيانات 2023 تقول أنه تونس ثانية عربيا في استهلاك الكحول بعد الإمارات بمعدل 2 لتر للفرد سنويا. تونس ثاني أكثر دولة تكونسومي alcool. ايش رايكم؟ اكثر دوله، ثاني اكثر دولة عربيه. هو فما حاجة برك قعدت بيت فيها، هما قالوا للفرد 2 لتر. اي، en moyenne. كازا بياخو 80 فرد ولا عادي. توانسة يشرب. لا ها تونسي يشرب. توانسة يشرب. يشرب برشا. اي، اما توانسه معناتها en pourcentage قداش؟ ماناش باش نقولوا 50% من المجتمع التونسي يشرب، peut-être اقل معناتها كنسبه. ولات tendance تو، حتى نسيت تشرب راهو. هاي. ولات tendance تو، يعني حاجة عادية ولات. هاي. شراب ولا حاجة عادية راهو. انت شنو pour ولا contre المراة تشرب؟ شكون؟ انت. bien sûr contre، انا لا، المرأة هي مربط. حرة، علاش؟ انا مربط، نكره هي مراة تشرب. شفت كل نكرهها. شيء المرأة مسكينة والله. شنو اللي مسكينه؟ je te jure مسكينة. لا، انا سامحني. انا بلا مش معناتها راني pour ولا contre. لا، انا juste pour النقطة ولا هذه. لا، contre. نور. شنو اللي خاطر contre؟ contre. نهار اخر، نهار اخر عند ربي. لحظة. معناتها يحاسب، عنده barème للراجل على الشرب Exactement. و barème للمرأة. محليك. موزوز كيف كيف، نفس العقاب، نفس كل شيء معناتها. Donc كي المرأة كي الراجل، انا نشوفها انا ساعات ليه نحكيو هذاك عند ربي حاجة اخرى، ان شاء الله ربي يغفر. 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 إن شاء الله ربي يهدينا. ان شاء الله ربي يهدينا ويغفر لنا وكل شيء. mais التونسي ديما شرقي راه شوية quand même، تحب ولا تكره، يحب هو يعمل كل شيء، وحلال علينا حرام عليكم وكهو. c'est malheureux. احنا سؤال تشرب سؤال أنت؟ لا. ها؟ لا. ما علاش تقول c'est malheureux؟ ليه؟ انا مانيش انا contre. انا ريت المراة بالنسبة لي انا والله sincèrement انا المراة راها هي الام. هني انا ريتني قداش برافو والله. قبيلي والله عجبتني. نقول اما بالنسبة لي انا المراة هي الام. انا contre انت تحكي على الشرب، نحكي حتى على الدخان. اليوم انا كي نرى طفله برشا. تتكيف نقول غدوه باش تولي ام وباش تحبل وباش تجيب طفل، وراهي وذاك بدنها لازمها بالرسمي تخليه تاهله باش تجيب l'enfant. معناتها انا اليوم كان انا والله je te jure انا بالنسبة لي انا نحي الدخان واحكي لي على الشرب، نحي الدخان احكي لي على الشرب. يعني أنت والله ولا ما مش contre كيف الشرب؟ كيف، يعني كيف كيف في نفس عاود لي تو اللي قلته الكل، speech اللي قلته الكل على الدخان عاودوا لي على الشراب. شو الفرق ما عاودوا لي على الشراب وكاو. بيه ضحكني والله. انت معاه ولا ضد المراة تشرب؟ كون انا هي حره، اما انا à la base je suis contre. باهي بالنسبة على لي علاش هربت بينا ولينا نحكيو على على المرأة المرأة. تشرب ولا لا، لا؟ ميرسي. سؤال هي c'était موجهة pas لي ça. هي موجهة لي هي. هاي. نحن نحكيو على الشرب en général، بعد تحل l'axe تاع النساء تشرب، عاطف جبدو قلنا علاش لا ما نحكيش مع نور en tant que هي اللي تمثل الجنس. مثل المرأة لهنا. ميسالش انا contre خاطر انا بالنسبة لي انا الشرب ولا اي حاجة اخرى راهي بالنسبة لي انا للمراة je parle en général on est contre، mais للمراة je suis contre على خاطر المراة c'est تولي هي مرأة ما تصلحش، يعني تقول انت. لا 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 لا، pas dans ce sens. لا لا لا، يرحم ميمتك، لا لا. نحترم مراة تشرب امورها هي حره، mais انا autant que انا ما je suis contre. نخرج شوية برك، لحظة برك. بالله قبل ما بالله عندي نخرج. سؤال، كازا كنت joueur هكا ولا إيه؟ كنت ساعات مانيش الكل. ما يقدموا شوية. مانيش الكل. اي انت نحكيو عليك انت. لا انا لا. ما كنتش ولا كنت لا. joueur ما لا لا، مستحيل. شرب لا. لا، لا. والدخان؟ كيف كيف، انا كنت كل كيف، لا لا، حتى كي تكيفت كيفت مخ، من بعد عملت révision moteur في ريانا، ضربت شهر ونص. لطف عليك، ايش عملوا لك؟ هاني قلت لك عملوا لي révision moteur كل بدن كل عبد. révision moteur. هاي و joueur ات قبل كان فما مرة عملنا test في جبل الوسط، رجال entraîneur وقتها مختار تليم، فما طبيب ولا شنو، قالوا باش نعملوا لهم الاكسجين. قالوا به، جانا البيوت قال bon الاولاد بربي ما تحشموناش مع staff médical، راهو باش يطلعوكم للسالة ويعملوا لكم les deux tubes، واحد اكسجين وواحد شكون يتكيف يتكلم. حتى حد ما يتكيف. الاولاد يا رانا باش نعمل، هبطوا نحسوا حطونا على الكراسي هكا، سكروا الماسكات وسكروا ثلاثة باب صفر لتو ما رجعوا. بالقرقاشة ما نضافوش عند ثلاثة ملاعبية مش سمينا واحد منهم برك. وكالين عارفين نحط أربع سواقر هذا يتكيفهم مش سيجار. وعملوا فيه وقت كيفاش قالوا علي بابس قعدوا championnat معناها يوريو فيهم، قلت لك بالحكاكة ما نضافوش. تعرف اللي l'OMS مهبطه étude اللي حاطين classification عاطف نتاع، نحكي معك انت ما عادش علاش خاطر مقابلني. هذا بعدين. مقابلني. قريب. Classification نتاع الحاجات اكثر حاجات dangereuses للبشر، معناتها بداو بالكوكايين الاولانية وكلا، اما بالنسبة ل l'alcool، l'alcool راهو il est classé troisième، il est très dangereux، راهو خطير جدا l'alcool. راهو مكثر الجرائم ومكثر الموتى ومكثر الكل من l'alcool، اكثر حتى من ce qu'on appelle ال drogue douce، الماريخوانا، معناتها في ال classification l'alcool راهو خطير جدا. يولي كلامك، سامحني، هنا يولي كلامك موجه لهذوكم المغادي، انا خاطر علاش موجه لهذوكم المغادي؟ peut-être انا نقول لك انا ضد ساعة كونه شرب من اصله، اما peut-être نقول لك التونسي ما يعرفش يشرب. اي. فما فرق راهو، اي، خاطر كي نشوفوهم البرا حتى كي يشرب معناتها في فطور اما احنا التونسي كل شيء بالبرشا. بالكيف. اي، كل شيء بالبرشا. والتونسي يشرب برشا عاطف ولا؟ لا لا، حسب تعبات في الخفيف. ها؟ في الخفيف كيسان، في الخفيف. نعرف برشا عباد في الخفيف، في الخفيف، في الخفيف، اما يرقدوا لما يعملوا كيسان، فهمت؟ فما منه النوع هذاك، فما منه. اما باهي راهو شرب باهي. تحب شنو؟ تحب نقول لك هكا يعني انا فهمت؟ لا لا لا، نسال فيك. فما حتى شيء باهي يغزر. كي باش نبداو نقارنوا تو génération تاع اللي طالعه تو، والله لا يخوف الشرب، ما يخوفش، والدخان ما يخوفش، اللي هما حاجة ساعة ان شاء الله ربي يتوب علينا. يتوب علينا ويتوب عليهم ويتوب على جميع امه محمد. اما اللي فما تو حاجات اخرى، لو فما العقاقر اللي يعملوا فيهم تو انا مخدرات، خاصة كان جات مخدرات. فما اختاني منه الموضوع ولا بالحق. تعديو. تعديو تعديو. علاش عندك تجربه في الحكايه؟ خاطر حسيتك هكا متقلق ياسر. انا مجرب. احنا انا بالنسبة لي انا راني مجرب كل شيء راه، اما تجرب نحب نجرب اي حاجه. فما حاجة قعدت تعمل فيها تو؟ فما. كيما؟ اللي انا نجي الراديو كل نهار اثنين نسجل معكم. حاجة فيها حاجة خايبه. bien sûr، اقوى drogue. dealer. اقوى drogue dealer. جيب معايا فيتامين. تحب نتعدى l'action vérité؟ تعدى تعدى. هاي نمشيو l'action vérité. باهي، في ال rubrique هذايا باش نحكيو بكل صراحه، كل واحد يسال سؤال واللي الاجابة نتاعو ما نكونش مقتنع بها باش تعديو للاكسيون. انت اللي تحكم معناتها. انا اللي نحكم. اي باهي، هذه نكون مقتنع ولا مش مقتنع. ديكتاتوري السيد هذا. نبداو بالسؤال الاول، لشكون تحب نعطيوه؟ نمشيو اللي هو به. بدا به هو، بدا به هو. لا، انت اللي برا مش مشكله. اعطيني اسم مخرج تونسي مستحيل تعاود تخدم معاه وقول علاش. ما فما حتى مخرج مستحيل نخدم معاه، فماش. تعدل الاكسيون ماذا؟ تعدل الاكسيون، تعدل الاكسيون، فماش مخرجين يا اخي تو بجاه ربي. كل بس فما مخرج هكا تحس ما خدمت معاه، لقيت روحك ماكش à l'aise، ما عادش تحب تخدم معاه. ليه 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 يكذب عليك اللي يقول لك راه في ال domaine هذايا ينجم في ال off نحكي لك على مخرج يقول لك impossible نخدم معاه، اما قدام العباد راه باش يقول لك نخدم معاه، على خاطر ما عندناش مش خبزه مره، راه production تي اربع افلام هما يتخدموا. في تعدل الاكسيون انت هذا cash cash، حكى لك كاش. ليه ليه، ما فماش. والله تعرف شنو الاكسيون تاعو ساهل، الاعداد دزوا معاه على الاخر باش تكلم لنا زوز فنانين اصحابك يعملوا لنا فيديو نشوفوه الجمعة الجاية dédicace l'émission. ساهل الحكم هذا. عسل عسل عسل، به تدل تدل. واضحين. واضحين، متفاهمين، ساهل على الاخر، ساهل ساهل. واضح. توا كاز كاز سؤال زاد ساهل. باهي، شكون اخيب مدرب ولا مسؤول خدمت معاه وعلاش؟ اخي والله لا، ما فماش، ما خدمتش مع. شنو كل ما فماش؟ لا لا، ما فماش مدربين خايبين. مسؤول خدمت معاه. مسؤول ما يقربناش برشا. اي، فما مسؤول ما تحبش تخدم معاه انت، سبحان الله، فما مدرب ترينت عنده ما مشيش معاه. والله الكل في ال niveau، راهو انا قلت لك كل من اكثر واحد كان واحد هو يكون من فوز حماد البنزرتي مثلا. من اقوى ما ثم، كما ترى توا يوسف الزواوي وكما ترى مثلا العربي الزواوي، فهمت؟ معناها ناس متكونه. الرسمي راهو ناس متكونه، اما مسؤول ما عنديش معناها حتى مسؤول ما ريتهم. انت انا مش مقتنع بالاجابه، شكون مقتنع بها؟ مسؤول. نعملوا vote المرة هذه، انا مش مقتنع. انا يذولي الكل تمشي بال vote. انا باش نمشي بالاكسيون. لا لا لا، مش مع بعضكم. هذيك نجموا نتشمتوا في بعضنا، نتشماو على حد ما. انا باش تعديو مسؤول، مسؤول ما نحكيش معاه. انا تويك ما جاوبتنيش، باش تعداو l'action. L'action تاعك سهله، احكي لنا نكتة تتعدى، ما نكتة تتعدى ولا حتى ما تعداش بيهم مش مشكلة. ايش نقول لك، انت تعرف بدك برشا نكته نكته. معناها السفرة متاع المغرب، مشينا نلعبوا Coupe d'Afrique غادي. هي وصلنا، par contre ربحنا الماتش مع الفار، معناها الفار فار فار فار، مش فار، فيها التيمومي، فيها بودربالة، وفيها ال gardien نتاعها، معناها équipe كبيرة برشا، équipe الملك. هذا كي معناه الملك بيدو عطانا جمعة من عنده، خاطر ما تربحش l'équipe هذيك. وين جمعة؟ في المغرب. قال لك الملك. الملك عطانا جمعة. في اوتيل في المغرب. عطانا، بدلنا، كنا في اوتيل، بدلنا مشينا اوتيل اخر تابع الملك. لوكس. دنيا. Confort. والرشتة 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 مشينا. مصاب يا عم كذا، وقتها نعرفك راني هزيتني معاك. رشتة رشتة، مش قلت لك من عنده هو كل شيء. بعد entre-temps جانا مسؤول قال bon، لو حكينا في كل شيء، راهي CAB ماهيش معناها مرتبطة ب joueur يشدوه في المطار بالدنيا بالبسكويت. ايه. قلنا له يا اخي احنا جايين نكوروا ولا جايين بسكويت؟ انا قلت لكم راهو يبركوا عليه، هز عليها يديه السيب. هيا هبطنا روحنا الدنيا مش خيرات. في المطار المزمر ما جابش، جاب زوز معناها deux paquets de biscuits سيدة كلها. عام قديش هذه؟ أه؟ عام قديش؟ وين قديمة، وال Coupe d'Afrique سيبي يلعب. اي وقتها مرخص بسكويت. لا يا راجل، عدد مرخص في ذي. اه OK. في كيبة تاكل حلو. باه. يصيروا يا سيدي كي عداونا حدا الكلاب، الكلب كي عمل هكايا داخل، كلب تضرب overdose قبل ما نحن ننزل. جاب ربي علاش؟ خاطر حلونا couloir معناها VIP. Couloir عارفه ما عارفه. وش عملتوا في ال score وقتها؟ ربحناها، ما تتربحش هذه، ما تتربحش. طلعوا فرد مرة. هذه équipe ما تتربحش. هذا عندها joueur اسمه التيمومي، محمد التيمومي، حبت تاخذ اليوفي. نذكره محمد. عيط له هو بيدو، قال له شنو اللي تحب؟ ما انا عطاه كل شيء، carte blanche عطاه. مشيت استدعاني مرة انا ومنظر علمية، مشينا تفرجنا فيه في دوري، شيء عظيم شيء عظيم. هو بيدو زادت الكل المغاربة والتوانسه مع بعضها، حسيوا ال arbitre يزفروا جوارات تجري، ما فهموش ما فهموش. يعطيك الصحة. باهي نمشيو المهدي تويك. السؤال تاعك ساهل مهدي. هاي. أنا هو العرض اللي برمجته في les mandats نتاعك وندمت، قلت هذايا عمله وعملتها في روحي. برمجته وندمت. فما عرض c'était 2016، العام الاولاني اللي شديت فيه انا ونتذكره انا، c'était العرض الثاني. وقتها انا فما ال championnat d'Afrique نتاع ال boxe، وحبيتها تتخدم في المهرجان على خاطر ال compétition بين زوز من الناس، منهم واحد من زرزونه هو اللي يلعب على ال titre وقتها. Donc انا قلت علاش ولد زرزونه ولد بنزرت، خلينا نجيبوه للمسرح ونجيبوا العباد. وبرمجت معاه peut-être الغلطة، برمجت معاه كلاي، قلت انا وكان نفس ال concept، صغار زرزونه boxe وكلاي مو مغروم كلاي boxe وهذا كذا. يودي شان على الليلة هذيك سيوفه في الجرانان تمدد سيوفه وحوم بينات بعضها وواحد هذيك اكثر عرض ندمت اللي برمجته. وش عملت انت وقتها في الجو هذاك الكل؟ لا وقتها الحمد لله معناتها وقتها بالحق وقتها الامن خدم خدمة صحيحه، معناتها بالحق intervention كبيرة ياسر. اما ما في باليش انا اللي فما حوم وقتها متعاركه مع بعضها وناس تستنى جايين من وردية ولا منين ومن زرزونه وبنزرتو سيوفه تمدت في الجرادان. هذاك اصعب عرض ونادم اللي برمجته. يعطيك الصحة نور. سؤالك plus ou moins مش سهل ومش صعيب. انا بديت نحس اللي البلاصة هذيا elle vise la féminité، ربي يستر. لا لا ولا لا ولا لا. Négatif. ساعة قبل واحكم شكون من الحاضرين ينجم يكون فارس احلامك. سهل، في الاربعة القاعدين ولا في الثلاثة القاعدين انتوما؟ في الزوز خاطر انا كرهتني، فهمت؟ لا شكون يعرف، بالك واحد هذاك تحب des messages indirects تتعدى. اي تج شكون في القاعدين تراه فارس احلامك؟ La vérité فارس احلامي مش موجود لهنا. لا، في ليه؟ ال groupe la هذا. vérité. كان نحكيو على profil من les profils هذوما. تو message بعد اذنك باش نطرح لها سؤال اخر. تخيل الرجال نتاع العالم الكل ماتت، مشاو معناتها disparus، قعد لك رضوان، كازا، انا وعاطف. Peut-être شكون تختار فيهم هذم الكل؟ بالحق كويس. Bien sûr، مادام قال المليار ما عنده ما يعمل، يعني bien sûr. والله صار في 10 ملايين. صحيح. Non non non. والله وحاجه خايبه. C'est pas حاجة خايبة اللي والله كذا دز مسكين وقال لك المليار نتاعي نعطيه لك. افضل لي هما ثلاثة قالوا يعطيوني، يعني ماهيش حكاية انا مش هو مليار. برك يعطيه لها، حتى انا نعطيه لها. Si bien sûr، يعني ما يعني المليار. Bien sûr. تعديت هذيك rubrique الرابعة حريزو. توا باش نحكيو في ال digital على ال réseau، باش نشوفوا ديما كل حلقة حاجات قاعدة تدور في ال digital. على réseau الأيامات اتهامات، كلام يوجع، سبان وتهديدات، مش دراما أما حقيقة حرب أبطالها malheureusement فنانين توانسة. لولو نعطيك دليل اللي انت جهدي خمجك، نعرف وانا كيفاش تخدم، نعرف نيتك خامجه كيفك انت. والله c'est pas normal، راك مريض mental، مريض. في بزتك. قال لك في المهنة نتاعي humoriste، هو في المهنة نتاعو ما فيهاش اخلاقيات. ما تقولش المهنة ما فيهاش اخلاقيات، تقول انا ما عنديش اخلاقيات، لانك افسد انذل واخبث مخلوق توجد في تونس. مسيو لطفي البلاده ماهيش صفة، هي حاجة خايبة. نعم يا بليد، منعوت منعوت يا بليد. كان مشيت تلهيت بروحك وعملت غناية وعملت عمل خير لك، نهار كامل تخرج في الفيديوهات وتسب فيا وتجبد لي في عرضي، وتوا دخلت في عائلتي جملة واحدة. لطفي مش راجل، ولطفي درا شنو، ولطفي يلعبها وكجو هذاك الكل، خليتك تقولها ما يهمش بينك وبين، وليت تجبد لي في عائلتي زعما قايس خويا، حرام عليك. نرجعوا نحكيو للتهديد اللي بعثتوا لي انت، زعما خلي تفضحني قدام التوانسة. انت توا جبتها لروحك، ومش كان اكرم ماك قال عليك سارق، برشا قال عليك سارق، وهي واحد سرقوا عبد الحميد بوشناق هبط فيديو يتكلم يا سارق. بابا ما نجمش تحارب حربي، خاطر انت حربي بالكذب، يعني انت انسان تدعي الطيبة وانت والله العظيم اشر منك ما فماش، وحليت على روحك باب حرب. شكون بدا وشكون جاوب مش مهم، المهم علاش الحروبات. رجعنا لكم بعد الفيتير. وفات فردوس في الاعداد بجملة مهم شكون، مش مهم شكون بدا وشكون جاب، المهم علاش الحروبات. عاطف انت حاضر في كواليس الخدمة ما بين لطفي وصابر، شكون فيهم تراه غلط؟ شكون غلط؟ لطفي ساعة نحبه برشا، كيف سيزار ما عنديش معاه مشكلة، زاد صديقي سيزار نحب. ما فماش شكون غلط وشكون صحيح، فما باش تصدمني انت تو. علاش تصدم فيك؟ بالحق باش تصدمني يعني. انت تعرفهم الزوز وخدمت معاهم الزوز. اغزر اللي عملوا لطفي باش نحبه ولا نكرهه. لطفي العبدلي اي انسان génération بتاعنا نحن اللي خدمنا مع لطفي، اي انسان كان يتمنى انه يخدم مع لطفي. هذه حاجة. ثاني حاجة انه راهو من الاولاد المدله نتاع لطفي هو سيزار ودالي التونسي، يعني راهو وين حطهم لطفي العبدلي كانوا يمشوا معاه العروض وكانوا يكتبوا له. وانت يعني باش توصل لطفي العبدلي يعطيك هكا من وقته ومن روحه ويدخلك لداره انك باش تعاونه حتى في كتيبة يحصل لك الشرف. يعني الحاجات هذوما راهم حاجات تاع تربيه، ما همش حاجات نتاع شارع. راهم يعني انسان يدخلك لداره ويخليك تعاونه. À l'époque لطفي العبدلي c'est لطفي العبدلي راهو يعني نحكيو على شنو دخل لدارو سماح، دخل لدارو علاش كنت تحكي تو؟ نحكي على سيزار، bien sûr على سيزار، فهمت؟ واللي وقف معاه لطفي العبدلي هو وقتها ما عندوش باش يتحرك، عطاه موتور باش يتحرك بها باش يمشي ويجي. راه ما عملش الخايب لطفي العبدلي مع سيزار، هذا اللي نعرفه انا، راه اللي نعرفه انا ومؤكد انه ما عملش الخايب جملة راه مع سيزار. غير الغالب انسان في فرنسا على روحه يكون في روحه من جديد. اما لطفي راه بدا بال clash وقتها، لا بدا لا شيء، فهم شيء شنو بدا؟ كبيرنا نقدروه، تحب نحكيو باللغة هذه؟ كبيرنا نقدروه، اما انت تحب تحير اسمك على ظهر لطفي العبدلي، شنو هو تو؟ نعرفوا كل شيء ونعرفوا الخبابل ونعرفوا الدنيا. وتخرج انت تو تسب لطفي العبدلي وبعد تبعث message désolé. نتبع الحكاية من الاول ولا صار قبل؟ نتبع كل شيء. خرج عمل فيديو على صابر سيزار. شنو قال فيه؟ bon بال détail ما نجمش نتذكر. على ال passage اللي عمله صابر سيزار يحكي فيه على الوزير. من غاديك هو clashé على فاست الوزيرة. كيفاش تقول هاو شنو قالوا بالضبط؟ قالوا كيفاش انت تمجد في وزيره اللي هي الوزيرة هذيك كما نقولوا خذت قرارات خايبة في زملائك. هذا شنو قال؟ فهمت يا اخي؟ الاخر نقز في بلا واحد بلا gilet sauvetage، فهمت؟ نقز من فوق في باله بروحه منقز باراشوت وطلع ب sachet poubelle منقز، فهمت؟ يعني نحكيو في حاجات واقعية. لطفي العبدلي سي لطفي العبدلي انسان نحبه، خدمت معاه، ما ريت منه كان الباهي، وانسان حقوقي ويعطيك حقك وتاخذ حقه وكاو. يعطيك الصحة مهدي. بقينا زاد برشا clashات اخرين. انت اش قولك في ال tendance الجديدة اللي ولات نلقاوها في الفنانين؟ كنا قبل نسمعوها في الراب، كان واحد يكلاشي واحد بغنية. توا ولينا نحكيو في réseaux sociaux، عباد تعمل في فيديوهات تكلاشي في بعضها، هذا يحكي الاخر مغدو يرجع. اش قولك في الظاهرة هذه؟ هي راهو حسب تحليلي انا نحس اللي ça fait partie du show، c'est un show finalement. راهو خاطر مشكل بين زوز من الناس ومن نفس ال secteur كانوا ينجموا يحلوه بالتليفون ولا face to face ولا اللي هو. اما le fait اللي on a exposé معناتها الحكاية sur les réseaux sociaux للمجتمع يولي show راهو finalement، معناتها pour avoir plus de réactivité من عند العباد، plus de commentaires، plus de nombre de vues، donc يدخل في اللعبة finalement. خاطر توا هذيك هي ال tendance. ال tendance c'est que في شكونوا في les réseaux sociaux اللي يوري روحه اكثر وعنده plus de nombre de vues. انت يغزر معناتها توصل العباد تبيع القيم نتاعها وتبيع رواحها rien que معناتها يخرج avec médiocrité في تيك توك ولا في الانستغرام ويوريك ابشع ما فما من روحه، rien que باش العباد تعمل له commentaire وتحط له j'aime وتحط له كذا. نجبدوا في اسرار بعضنا. هاني قلت لك ça fait partie du show. لا لا لا، moi هذاك c'est du cinéma، c'est du show. على خاطر finalement انا باش نجبد الغير وقت اللي ما نجبدش اسرار وما ندخلش في المخبر في كوبا وكذا. عادش بيه يا اخي سامحني يا اخي، انت تعرفوا مثلا كندريك لامار واسمه ودريك من اقوى ما فما في العالم. اما في الراب. اي juste. OK، اما يا اخي ce sont pas des stars، ce sont des stars. الراب حاجة اخرى، راهو نحكيو على culture اخرى في الراب. لا لا، ثقافه. فنانين اللي هذا يسب هذا. ثقافة التيك توك، ثقافة التيك توك، صحيح، ثقافة التيك توك و les réseaux sociaux راهي هكا. انت توا معناتها زوز ومعروفين يحلوا ال live ويبداو يسبوا في بعضهم ويجدوا في العرض نتاعهم نتاع كذا، rien que pour avoir plus من واحد يتبع. راهو c'est une culture جديدة رضوان، راهو فما ثقافة جديدة دخلت. صحيح. لازمك تفرق ما بين الفنانين. راهو مش كلمة فنان، راهو مش معناها انت تو شكون اللي شفتهم اللي في التصويره. فما عباد انا ريتهم مش فنانين راهو، يعني ما تحكي ليش نقصد في اللي نقصد ما كهو. دي جي كوستا. مثلا exemple، مثلا دي جي كوستا. عطاه خدم وعطاه وعنده اغنية. اي تجبد في العباد الواش، يعني اخدم اخدم اخدم، انت انتج اعمل ماكينة لروحك من غير ما تجبد. اكرمات زاد في الفيتيات، علاش مش خدام؟ اكرمات. اكرم خدامك. clash اليوم مش يطلع. هاوي clash. هاوي clash. هو مش clash، يحكي في مشكلة هو. ما tendance. با انا باش اوزر اللي يطفى شوية. اسمع، انا اللي نحب نقوله توا اللي يطفى شوية يجبد انسان معروف باش يعمل بيه ال buzz وكهو. لطفي طريقته مستفزة على وقت. يا اخي تو انت تعرفوا لطفي، تو انت خدمت معاه 20 سنة، 20 سنة هو اللي كونك، هو اللي علمك تعمل des vannes، هو اللي علمك تقول كلمتين خوات. ايه خليه يقول ايش يحب، بالعكس خليه يقول ايش يحب. ما نبعث له message privé نقول له راهو ما وجعتني الحكاية. انت اليوم كان واحد عمل عليك فيديو مثلا، تعمل عليه فيديو ولا تكلمه في ال privé؟ لا نكلمه، عملنا عليه فيديو نستفسر منه علاش عملت هيك، باش ندخلوا في اللعبة وندخلوا في نعملوا لعبه مع بعض. يعني انت pour تدخل في اللعبة. ندخلوا في اللعبة ما بنضافه. فهمت اللي لعبه، فهمت اللي بنضافه. عاطف قال هي لعبه. لعبه فيها. اي c'est un show finalement، راه باش نجبدوا le maximum من l'attention تاع العباد. bad buzz. c'est ça، c'est ça. ايش قولك في هذا الكل؟ هاني قلت لك c'est un bad buzz، معناتها كلامه صحيح. اليوم ولينا نستغلوا معناتها اسرار عباد. انا اليوم نحكي لك حاجة en privé، تطلع en antenne، نحاول نعديها لك باش نبربشك بيها، باش نوجعك بيها، يعني تحب. شنو استفدت؟ شنو ربحت؟ الجمهور يموت على الشيء هذا. انت نعطيك انا حاجه، اليوم فما des programmes قائمين بذات على اسمهم télé-réalité، ما فيهم شيء réellement، ما فيهمش محتوى. المحتوى نتاعهم هو الناس اش تعمل وما تعملش، واش تاكل وما تاكلش، تلبس وما تلبسش، فهمت؟ les Marseillais برشا، y en a plusieurs معناتها، فهمت؟ ce sont des programmes télé-réalité قائمين الذات على هذا. راهو ce qui fait mal au cœur اللي y a plus de contenu اللي يفيد توا، y a que la médiocrité وكاو. ما فماش حاجة تفيد، معناتها ما فماش un contenu اللي يقدم بك القدام، فما كان السبان والشتم وحاجات. اللي وشنو ال message اللي وصلنا لصغارنا تو تفرجوا في حاجات؟ متفاهمين. انا كي نقول لك c'est tendance عالميه، ما عادش نحكيو message احنا، خاطر ça dépend plus de nous، مش احنا احرار انفسنا. فما ثقافة جديدة اللي جاتنا من برا واحنا قبلناها، ومكره اخاك لا بطل، على خاطر ما تنجمش انت تقص les réseaux sociaux par exemple على المجتمعات العربية بالسيف، باش تدخل لك لدارك وباش تولي تتبع وباش تولي تعمل كيفه. ثقافة كاملة راه. كاز، ايش قولك في هذا الكل؟ احنا نعرفوهم مثلا deux artistes، بات انا فيهم معناها كيفاش يسبوا في بعضهم ويكفوا في حال بعضهم. المفروض معناها خويا خدمنا معاه ويشكر فيه. يعني انتم قبل ك joueur ات كيفاش حلوا مشاكلكم؟ تكلاشيو بعضكم قبل؟ ما عندناش، شنو ما نكلاشيوش. يهبط له بتاكل. كما قال لك تفصل في ال terrain هي. كيف تفصل في ال terrain؟ كما قال لك تاكل في الكرومه ولا حاجه. فماشي joueur كان مستقصدك انت في ال carrière بتاعك، حب يضربك، حب يهبط لك بتاكل صعيب شويه؟ والله انا حتى توا نحكي وان شاء الله يسمعني، برقو نتاع القروان. فرخ الظريف هذاك كي جن هو مش joueur. فما كورة كي زفر l'arbitre جاني l'entraîneur تبس باسني وكاو، فهمت كل شيء. كان يموت، راه كان يموت. عرفت شو عمل باش لا ذريته ولا عمل، كان يموت خاطر انا gabarit عليه برشا، هو ظريف. كان تنجم تمشي شماته معاه. كان نمس نقتلو مرفقي نقتلو في ال détente نقتلو. خليته كي تعدى هزيتها له كي وخذيتها، كي كملنا عمر الذيب جا باسني، فهمتوا؟ معناها انا عمري ما عملت مشكلة مع joueur ولا bien sûr. ما عنديش كل، حتى كي نمشي لبلايص ولا يشدوني في تونس ولا حتى من الجمهور نقعد ونروح لاباس. محبوب محبوب كذا. مرة برك انا غلطت فيها، عامت اللي هزينا ال titre الاولاني، هبطت شيشت في باب جديد. شنو شنو؟ هبطت شيشت في باب جديد. شنو؟ وعلاش باب جديد؟ باب جديد. وخالتي تنجم في بنزرت. خالتي تسكن في باب جديد، عائلتي في تونس. هبطت شيشت غادي. منهم واحدة في غادي. علاش باب جديد؟ وانا هكاك وقفت الكرهبة ودخلت. هذيك العباد تضوى على البراني هذوما هما. فهمت، مشيت للقهوة قعدت. قهوة زاد. هاي قهوة قايلة، قعدت على كلمة بربي اعطيني شيشة وكاس citronnade. قالوا جيب له شيشة ومعها كاس بوتاس، فهمت اللعبة الكل. شنو العرقة هكا. تو الحلقة الجاية نعملوا لك traduction اللي قالوا كل، ولا بالحق خليك تو معانا وكهو. العرقة ياسر إقصاء. مهدي هكا، علاش؟ خاطر قاموا زوج ولا ثلاثة هزوا كراسيهم وجاوا بحذايا. ناويين. لا لا فهمت. قال لي باش نقول لك حاجة كما قلت لي ايش مجايبك انا، الجرح مازال محلول. قالوا لي ما عندهاش 4 ايام الحكاية. وانت جالس على هالدرجة؟ وانا هكاك والله قلت لا. كاو مخه قال له وقتها. قال لي الجرح عنده 4 ايام مازال محلول، انت ايش مجايب؟ ايش معناها جاينا؟ صحيت. ما لقيتش نقول راني عملت هكا عملت هكا. قلت لهم انا واحد من الناس كان موقف كاميون قدام local نتاع ال Club Africain ونعبيه بالتيتروات، ما نخلتوش. احنا ضحكنا ضحكه في عمان. حكيت حكيت حكيت، شدني من كتافي تك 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 كيما ذاك كانت اسمه، دقني كانوا بمسمار كعبوره خرجت ولا كعبوره رصت لي بيت في clinique العيال. انا فهمت علاش قلت لك هذيك برك l'acte اللي صارت لي ما عنديش. واضح. باهي نمشيو للفيديو تويك الثاني، الفيديو الثاني من marché local. نشوفوه ونرجعوا للبلاتو. Ça va? Qu'est-ce que tu fais? Bah, j'ai en train de nettoyer la rue. T'as mis les pierres là-bas et tout ça et Tout ça, et je vais essayer de reboucher le maximum. Voilà. شفت الناس يجيو من برا vacances، يجي باش ينظف الحفر للعباد ويحط الطريق ويعمل ويقادي. والله بوش بيك يبقى يقولوا. والله 8 متاع الليل والسيد يشتغل، والله حشمة. ولا جار خرج ولا حد جاء. هكا الجار قاعد يغزر في الباب، شفتوها بجنبه يغزر له. لا هكا مش جارك اخويا، سامحني مش ما نظلمش الناس. خويا ذاك قاعد هكا بجنبه يعاون فيه. 8 متاع الليل والراجل يخدم، لا مل لا كل، ما فماش sens unique في الخدمة متاعو. كان معكم في آخر فيديو من الحومة اللعينة مثلث برمودا، أكرم بن فرج، وشكرا. قولك اللي تفرج فيه ساعة. والله. حاجة تفرحك ولا حاجة تحزنك؟ هي تحزني اكثر من اللي تفرح. علاش تحزني؟ خاطر رجعت بي الذاكرة ل 2011. 2011 ال mouvement بعد الثوره، كي معناتها حسينا اللي المجتمع المدني خرج ولا هو اللي يعاون ياسر في الكياس وينظف التروتوار ويدهن في المدارس وكذا. اللي حزني اللي توا y en a plus de مجتمع مدني. شفتوا الوقت هذا حقنا بنينا على كل حاجات les acquis اللي ربحناهم في ال période الاولانيه. توا معناتها المجتمع المدني اعتزل، ما عادش. قبل كانوا في الاحوام راهو كانوا يخرجوا كل نهار لحد، كان تتذكر راهو كله كان sur فيسبوك، كل حومه تخرج نهار لحد معاهم leader قايد كي القايد ويبكى الصغار وينظفوا ويعملوا ويدهنوا. معناتها ما عرفناش كيفاش نستحفظوا على la société civile، المجتمع المدني اللي تكون من 2011. اليوم نلقاو رواحنا الدولة مستقيله، و peut-être ça se comprend، peut-être توا هذه مثلا دور بلديات وبلديات المجالس محلولة عندها قداش، donc ما تعرفش شكون قاعد يقود فين درا شنو. تلقى لهنا فراغ من الدولة وفراغ من المجتمع المدني اللي نهار من النهارات كان actif وكان sur terrain، donc ça fait mal au cœur، مش حاجة باهيه. C'est vrai. عاطف، حاجة كيما هكايا تفرحك؟ ما تفرحنيش. فما عباد شنو تفرحني؟ فرحين الفيديو هذايا. برشا عباد قلت لك حاجة باهيه اللي فما عبد جا وخدم، ما راش الغلط وتعدى. وصل لي انت توا تشوف فيها من منظور انه فما فيديو تدور. انت شكون قال لك لي هذاك ماهوش بني فوضوي في بلايص كياساتهم ما ينجمش يدخلها البلدية وممنوع عليه يبني غاديك؟ انت الحالة نتاع باش نبداو واضحين. شنو؟ فما بني، نحكيو على طريق راهو. ينجم يكون فما طرقات ما ينجمش، ما عندهش حق البلدي، ما عندوش رخصه باش يبني هو وبني. عاد انت كي بنيت بلا رخصه كمل ريق الكياس على روحك. هذاك اكرم اللي صور الفيديو. فهمت؟ يعني اللي بالنسبة حتى اللي صور الفيديو normalement وهو بيدو زاد ريقل اموره وحده. علاش تقعد تصور في الراجل؟ برا انت يعمل في بلاصتو. لا هو ورا حاجه، ورا حاجه. مشكلة les réseaux sociaux، مشكلة les réseaux sociaux في الحاجات هذوما رانا كل شيء نصدقوا من الاخر. ابلو. ابلو. تصفيقه مزيان. كذا نعم. بلاش قول في حد كياسات اليوم. قبل كانت هكا كياسات كما راهو فيهم اليوم؟ كانت موجودة العباد تنظف قدام الديار. لا حالة كياسات صح ولا ندوب حالة كياسات؟ يا راجل شيء يعمل العار، شيء يعمل العار. حفرة كي زرداب توا ولا زرداب. انا ما فهمت، j'ai pas saisi زرداب شنو هي معناتها. زرداب هو كهف. جاي من الحلاب زرداب. يحكي في كلام والله je l'adore. زرداب كيفاش؟ حاول تفسر لها يعني فهمتك انا شنو تحب، اما خلي حفره. لا مش بلاش بلادية، بلاش يديك فسر لها هكاك. حفره، خاطر هي ديما عندها حفره كبيرة، حفره كبيرة مزردبه. باهي نور، البلدية اللي هنا مقصرة ولا مش مقصرة حسب رايك؟ هو فما تقصير certes من البلدية والمواطن. من المواطن. اما انا تعرف انا عندي راي لهنايا، تو مرة جاية كي بابا او امثاله يعملوا حاجات كيما هكا تو نعيط لشكون يصوروا باش نشوفوا، خاطر الحكاية ما تقفش على انه خاطر مواطن جاي من برا جاي non c'est pas ça. نعم easy. انا واحدة من الناس j'ai vécu وكبرت على انه بابا والله فما حفره في الحومه نمشيو نعملوها. هذيا من ال côté نتاع نتاع citoyen اللي لازمو يكون واعي. خاطر بو عنده كاميون سميات، فهمت كي يدخلهم. صحيت. لا لا لا، ماهوش مقاول بابا، non c'est pas vrai. صحيت، خاطر كي يدخل كرهبته ولا فازة تدعثر في الحفرة مش لها حاجة عاديه. اي non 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 non، والله اسمع، انا بابا والله العزيز بابا يعمل فيها لا خايف على كرهبته ولا شيء. انا بابا انسان متواضع مش normal. كي يكمل معناتها ال journée نتاعو يمشي في موتور، يقول لك je déteste les voitures. بابا ما يمشيش في الكرهب. ريت بابا مترهك في كرهبه كان كي sur le معناتها يخدم ولا sinon والله يمشي في الموتور. ما هي c'est pas vrai. اي احنا العائلة الكل هكا، تو تعرفنا تو تفهم. ما تصورش انت تفهم، mais bon c'est pas grave، on verra. اما حاجة اخرى، juste حاجة اللي حبيت نكمل، هذه côté citoyen نحكي، تو côté بلديه. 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 بلديه ولا بلديه. والله يا اختنا متفدليك ياسر grave grave ياسر. هو حال تونس. l'infrastructure نتاع تونس الكل وقس على ذلك. قاعدة تمشي ما لقيتهاش. شنو حابب تقول؟ تفضل. تتلاشى ولا تتلاشى، exactement j'ai exactement ما لقيتهاش. non تختفي يعني. خفت لانها تختفي حسب رايك. l'infrastructure اي على الاخر. احنا رانا في تونس من قبل on sait pas construire des villes، ما نعرفوش نصنعوا. اي من وقت الاستعمار نحن وقفنا فما. اي التوا بني فرنسا راه. اي donc ما نعرفوش نصنعوا مدن نحن في تونس. الاستعمار نحن. ما نعرفوش نصنعوا مدن. ما نعرفوش، خاطر باش تصنع مدينة يلزمك تكون عندك une vision قدام. او نعطيك un exemple، انا نشوفوا مثلا بنزرت، بنزرت المدينه رغم اللي عندك اللي هي تتسمى Bizerte Nord، ما قراوش القدام اللي ال nombre de population راهو باش يكبر، donc تحلوا القدام على Bizerte Sud par exemple. ما نخموش قدام، احنا ديما نغزروا عند ساقينا. واضح. باهي، خلينا نخرجوا من الساقين، هذه ما تجيش transition محالة. باهي، شوفوا ذاك ال vecteur الثاني اللي هو باش تحكيو فيهم على des phénomènes موجودين في ال digital. Top vecteur. My name is Kabi. I love you and I love you to make people smile. في les réseaux sociaux مش لازم يكون عندك موهبة كبيرة وإلا ثقافة عظيمة باش تولي مشهور وناجح. Il suffit باش تعاود لقطة ضامرة وعفوية قدام الكاميرا بها تولي tendance وتعمل des vues بالملايين. كابي لايم عنده أكثر من 162 مليون متابع على تيك توك juste كي حرك يديه. ياسين جنكيز التركي من غير مجهود بغنية واحدة واقف يشطح ولا يدخل في des sommes خيالية من الإشهارات، بما أنه عنده أكثر من 2 مليون متابع على إنستغرام. في العالم العربي برشا أمثلة. احنا بتوع الفسيخ يا اخوانا. منهم أم مكة، المرأة العادية اللي جاية من حومة شعبية، في وقت قياسي ولات صاحبة محلات ومشاريع، والكل بدا بحوتة نية. افرحي يا بنت وهنيني ده وكرشك ودلعيه. سمع النبي في الكومنتات. ان شاء الله تحجي بيت النبي يا رب يا رب. يلا نحط لنا like. اها خدنا الكفين، حطوا لنا like بقى. رقم واحد في الواقع وفي المواقع، ملك ال marketing. ليه خلاقة دايرة. في تونس برشا استغلوا الفرصة، منهم شوليقة. يا مولا الثلج هز على التليفون، يا مولا البلار. شخصية طريقة كلامه عفوية خلاوه يولي phénomène. والسؤال يقعد، كان الشهرة ولات سهلة، علاش برشا ناس موهوبين مازالوا مش مشهورين؟ تو انا مشلق على روحي اللي انا قحافة. هاي ايش قولكم في ال vecteur هذا؟ نبداو بشكون؟ نبدا بمهدي. نبداو بمهدي. عندك انت اللعبة. هاي راهو هي حاجة باهيه ومش باهيه. انا نقول لك الحاجة الباهيه اللي كل انسان peut-être ديما عنده ثقة في روحه، اللي il creuse في وسطه فماشي ما يلقى عنده don، موهبة باش يحاول يخرجها، puisque تو العالم الكل ولا محلول على بعضه ب les réseaux sociaux. الحاجة الخايبة اللي تخلق ياسر احباط لدى الشباب en général. على خاطر لهنا يشوف انسان عادي يعمل في حاجة ويشوف لحيته الكل يتبدلت ولا لاباس عليه، يقول لك انا زاد يلزمني معناتها يا نولي كيف، وهاي الفلوس ولات سهلة وما عادش نعمل مجهود، ما عادش نخدم. يبدا يلوج sur les réseaux sociaux شنو هي الحاجة اللي باش تضرب معاه باش تنجم حياته تتبدل. على ذاك نطيحوا peut-être لهنا لل crise de valeurs، معناتها القيم. بعد ساعات واحد يبيع القيم نتاعو sur les réseaux sociaux rien que فماشي ما تخطف كيما خطفت مع فلان، حياته تقلبت 180 درجه. donc معادلة صعيبة ياسر. به عاطف، مادام الشهرة تو ولات سهلة، علاش برشا موهوبين ماهوش مشهورين؟ على خاطر ما يعملوش في الرداء اللي يعملوا فيها هم. إجابة. شكرا. logique. كملت. كذا قاعد تتبع شوية اللي صاير في الانستغرام والتيك توك والفيسبوك و les profils هذوما ترى فيهم، ايش قولك؟ بلاش باش نقول لك العباد تلوج من اي ناحية معناها باش يولي لاباس عليه، ما يهموش. كان يجيك ولدك يقول لك مثلا باش يعمل chaîne مثلا في التيك توك ولا انستغرام، تلقاه يعمل في حاجات كيما هكا. لا. شنو موقفك؟ مستحيل مستحيل، عيب عيب، كيفاش هكا يسبوا فيه العباد. الجيل نتاعنا نحن تربينا على حاجه، تربينا لي اصبر صبر اصبر وتوجي. الجيل هذا يقول لك انا علاش نصبر مادام فما ثنيه اخرى؟ علاش تقول لي اصبر مادام فما l'alternative، ثنيه اللي نجم نجيب منها الفلوس؟ شوف، juste سامحني، راهو ساعات ريت اللي يعمل في ال contenu، اللي يعمل في les contenus هذوما، راهو ساعات يبداها بتفدليكه. وتضرب. وتضرب. شو معناها تضرب؟ راهو يولي انسان شاد تليفون ويشوف ال nombre de vues، يشوف في قداش تعمل في partage، يشوف في قداش يعني. ماك عارف، تعرفها الشهرة، الشهرة راهي مرض مرض. والله العظيم عملت تيك توك، عملت تيك توك في جمعة طلع 43000. شكون؟ أنا عملت تيك توك في جمعة طلع 43000، من بعد بشهر نحيته خاطر لقيت روحي c'est لازم كل يوم نعمل فيديو نحكي على حكاية حتى ما فماش منها، فهمت؟ لازم كل يوم نحكي على فازة. ترسيني نشد تليفوني، صباح الخير، bonjour، نبدا نحكي حتى على gobelet، على كيس، مش عارف، خاطر العباد تبع فيك، ها ها ها، والضحكه والكومنتيرات هذيك تخليك motivé راه بالرسمي. alors لا، نحيته، انا لقيت روحي مربوط، سيبني. به نور، ما خممتش مرة تعمل live هكا تيك توك؟ لو برشا عباد pourtant عندك profil. engagé تو في تيك توك يدخل في برشا فلوس. عندك. خممتش انت مرة هكا تحل live تيك توك، دبر شي اسد، زوز، ثلاثه؟ الحاجة السهلة ما تستهوينيش. كان نجرب الصيد الاولاني. اسمعني. لا لا، c'est pas ça en fait. ريت انا ولا لما نركح. المراه c'est très important انها تكون تخزر لها مش كان valeur، تخزرها des valeurs، تخزرها في مخها اش عندها، مش كان بدنها. انا اليوم على حاجة قلت لك اليوم. هذيك. ترى روحك. انت valeur sûre، يعني انا واحد من الناس كي نحل تيك توك ونشوفك valeur sûre بتاع برشا. يا ودي مش ديناصور، دي دارنا نحطها ونبعثها، يعني نوعية انت بتاع بابا كذا، فهمت؟ صحيح ولا كذا؟ تو انت مثلا كي تعرضك في التيك توك شنو تعمل؟ هي صحيت هاي ما ينزل. يعني فهمت، يعني ترسم. هكا لقيتها ويك اول معجب بيك في التيك توك موجود معنا اللي هو كذا. انا نحبه عامل كذا. live. انا نحب. اول عبد خال. ما يسالش. حتى نحن كلنا نحبوه. والله. نتعداو تويك الوقت، نتعداو لل carnet. به، في ال carnet باش نعطيو 10 اسئلة، نجمو ثقافة عامه، sport. بالله ما تبداش بمهدي. به لا. خاطر كلهم بديت بمهدي. واللي يجاوب اسرع هو الرابح. اه OK. هو يربح في الاخر. لا، عندنا خاسر. اه d'accord. يعني المهم ما تكونش خاسر. OK. واضحين؟ واضحين. نبداو بالاسئله. يعني نحطوا فهمنا في الميكرو باش نتكتك rapide. حاولوا فيسع فيسع. به، شكون كان اول رئيس جمهورية تونسية؟ بورقيبة. عام قداش؟ 1956 normalement الاستقلال. 56. عام 57 بعد الاستقلال. اغزر كان اسئلتك الكل ماشيين ثقافوت، راه ما باش يربحنا الكل. لا علاش، وانت راجل ثقافة انت تبارك. لا هذوما عاد انت خاطر. شفت عليا عجبني مهدي. المهم ما تكونش خاسر. شفت عجبك مهدي. شكون اول منتخب صح لعبت له تونس وربحته في المونديال؟ نيجيريا. مكسيك. صحيت، برافو. يرحم والدين والديك. يرحم والدين والديك. شنو هو اطول واد في تونس؟ واد مجرد. اي شنو هو اعلى جبل في تونس؟ شعانبي. اللي عاد هكا. عاد هذا مسألة débutant، يعجبك؟ سيسهم سيسهم شوية زاد. الله اكبر. شكون اكثر حيوان يستحمل العطش؟ نور. جمل. Négatif. ما يجيش طلعت حيوان وزيد نستحمل العطش. عطشانة نور، العطش بيدو. عدد اركان الاسلام؟ خمسة، اللهم صل على النبي. اما كانت قلنا سميوهم ندخلوا في حيط، خلينا كيك نحفظوهم بخمسة وكاو. شنو هو الغاز اللي لازمنا نتنفسوه؟ الاكسجين، الكربون. لا، اكسجين. الاكسجين، الاكسجين bien sûr، الاكسجين جبت واحدة. صحيح. شنو هو اقرب كوكب للشمس؟ زحل. للشمس. تكلم. عطارد. شنو؟ عطارد. عطارد. اسمع سيدي. C'est Jupiter ولا عطارد؟ شنو هو؟ اي Jupiter. عطارد Jupiter. شنو هو اول فيلم تونسي شارك في مهرجان كان؟ عصفور سطح. عصفور سطح. لا. الفجر. شو اسمه؟ لا. بتاع نوري بوزيد. اي. بيب ندري شنو هو حاجة هكا. انت مش مشكلة، انا عرفت المخرج نوري لا. بوزيد. لا، لازم تعطي اسم. اعطيه لنا انت خير. كريته. مليار. ليه لا، الاسم. رجل الرماد. سكاو. عام 1900. راشد الرماد اللي تعرفوا فيلم؟ ما تعرفوش رضوان، تعرفوا فيلم ولا؟ لا. هو راهو تو قريب شي سنة اسئلة بتاع 1900 لا، خاطر نعرفوا فيلم. واحد. القصة. لا لا لا، سهل سهل سهل، نسأل كل حلقة الاولى كلهم ساهلين. شكون مخرج فيلم صمت القصور؟ ايه هذا شو اسمه. مش مراة هي. الله اكبر، عاطف بطل ما عادش تمثل. مراة اي، فماشي des propositions. مرأة. مفيدة تليتلي. صحيح. نشوف السؤال الاخر، شنو هو اقدم مهرجان سينمائي في افريقيا والعالم العربي؟ ماجستيك. كرتاج، مهرجان سينمائي نتاع كرتاج. برافو. اسمع، شفت ال culture؟ اليوم ال culture تونس هي الاولانية في الثقافه، هي اللي هزت معاها العالم العربي الكل. راهو معناتها c'était l'enjeu نتاع بورقيبه خاطر était un homme de culture، نتاع ثقافه. يعطيكم الصحة. بارك الله فيك. مهدي باكتساح. عايشك. تسعة إجابات صحيحة. واو. عاطف قداش؟ ثلاثة. بارك الله. ثلاثة إجابات، أربع إجابات. كذا قداش من إجابة؟ Deux. إجابتين. إجابتين. محترمين. نور قداش من إجابة؟ Négatif. Négatif. إجابة. مش على حاجة، خاطر نور ما تفهمش بالعربي الاسئلة هذوما، كان تعاودهم لها بالفرنسي تجيبك 10 على 10 صحيح. باهي. أنا عندي عقاب في مخي. أي. انا Bien sûr. أنا باش أي، نتعاقب؟ Bien sûr باش تتعاقب. OK. نمشيو فيه ولا تحبوا حاجة أخرى؟ يا ودي نمشيو فيه الكل، مش يعني انت برك تمشي فيه. باهي. قولكم نور الجمعة الجاية تجيب لنا فيديو وهي تنظف في حومتها. فيديو. شنو؟ تنظف في حومتك. حومتي؟ Bien نظف sûr. فيها يعني نظفها، mais attends، j'ai pas le temps، مش وقتي كيفاه باهي. ما OK. تلقاش وقت، تحبوا نشوفوا حل اخر؟ امان قول. طيب لنا خبزه جاتو وجيبها معاك الجمعة الجاية ناكلوها. باهي مثلا. ولا وتصورها وانت طيب فيها راه. اي. تصورها راهو، مش انت. عاد يمشي تصب للاولانيه. الفرينة. حط تليفونك، هز معاك مصالحه. Ah bah, لا، non, non. لا، لا، Attends, je te dis un truc. أنا Minutes. 30 minutes. أنا j'adore cuisiner راهو. بالعكس ça me dérangerait pas. باهي. طيب لنا خبزة والله. جاتو. شكون باش ياكل من يديها انا هذيك؟ انا ليك. ربي معاك، تولي ارنب ولا فكرون ولا. En fait c'est ça. ما هذايا يتمنوش هما النوعية دي، ما يتمنوش. les jugements، عرفت، les préjugés. أي. انك تعمل، اي والله، انك خاطر انت هكا محليك ما تعرفش تاكل من تطيب. يديها. انت كان تجيب لنا خبزه جاتو تاكل من يديها، انت مهدي تاكل انا من عاد يديها. فارس احلام من بعد الاخر، خاطر أي. ماهوش موجود الاخر. أي. الثاني. هو كذا مش ياكل من يديها برك، كذا كان يلزم يديها ياكلهم. دارة نظيفة ودارة. شقولك؟ خلاص شقولك؟ عليها. محليك. ما نعرفوش صنافه ولا. ها؟ ما نعرفوش صنافه ولا. وانت اللي باش تصورها راهو كذا. إي، معناها انت راك باش تمشي تصورها. Oui. ما تخممش برشا، ما تخممش، ما تخممش. باهي، خلطنا في الاخر l'émission تاعنا. خلطنا. اش قال لكم ساعة قبل في l'ambiance؟ اش قال لكم في صدقني l'ambiance يعيف يعيف، بالحق ما فهمتش l'émission هذه وين باش تعديوها، حاجة غديت. اللطف يا ربي اللطف. mot de la fin عندك انت، كملها. تبارك الله علينا وكاهو. يعطيك الصحة. خمسة وخميس علينا وكاهو. ان شاء الله ربي يبقى علينا الستر. ان شاء الله ديما مجتمعين هكا. ان شاء الله. مادوش. ان شاء الله émission تعجب الناس الكل، معناتها تعجب la plupart، وان شاء الله عملنا على قدام نخدموا اكثر على رواحنا، وان شاء الله نخرجوا حاجة باهيه وكاهو. نور عينيها قلوب ومهدي يحكي، اقسم بالله ولي. انا ان شاء الله المرة الجاية ما نحسش روحي exclue خاطرني féminin، je suis معناتها un genre في معناتها انا خاطرني امراة في تمثل وسطكم. أي المرأة التونسية. والله. انت لهنا تمثلنا الكل. والله. شكون تمثل؟ ياسر اقصاء. تحكي بلساننا وتحكي. نعرفكم خاطر شنو في مخاخكم. انتم مخاخكم ما تتكلمش، انا مخي ومخاخكم يتكلم. اي. فهمت؟ هكا هو ولا يحكي بلسانه ما يسالش. خلطنا اخر الحلقة. نقوموا. دقيقة. لا لا، اقعد. OK. اقعد، اقعد. ما نقولش كلمة معاكم يا اخي. لا لا، قول قول، شو باش تقول؟ والله merci، mot de la fin وكل الكلام هذاك الاخر. صحيح، نفس اللي باش تقوله انت. انت اش قولك نطلع générique تو هكا؟ لا لا، علاش؟ ما يصيرش. فما عباد عاونتنا وقفت معانا باش عملنا استوديو. يعطيهم خاصة الصحة، بيهم، يعطيهم خاصة الصحة. بيهم، ما يسالش. الحقيقة ظروفها كانت سهلة برشا راهو باش عملنا الاستوديو هذايا والخدمة هذيا. برشا دازوا معانا. برشا فلوس باش تصرفت. اليوم نقدم لكم بال image هذايا. برشا اي effectivement برشا فلوس تصرفت. هي امنيتي نعرف منين جبت الفلوس انا وكاو. نحكي لك في الاول. باهي. نبداو نشكروا خويا وعشيري ساعة قبل امين تير، هذايا عشير غربة ساعة قبل اللي هو خدم لنا générique. ونحب نشكر زاد المخرج المبدع سلاك الواحدي بشير. اللهم صل على يبارك النبي. لك يا خويا بشير. بشير. أبلو. ونشكر زاد اختي الغالية فردوس ريحان. يقول نحبك أختي بالله في juste جراسي. أوصل. بجاه ربي، déclaration d'amour لاختك توا حاجة عمرك ما قلتها لها. هاي قالت لك négatif. تعرف ما نقولش كلمة حلوة. قولها ما يسالش. نحبك. اش قالوا لك فيها؟ فما زاد رجال في الكواليس نحب نعطيهم حقهم زاد، باش نسميهم rapidement ويسحقوا برشا شكر من عندي انا ويعطيهم الصحة بالحق. نبداو اولهم صاحبي وخويا ايمن النحالي بزيرتا براند، احمد حنين، عبد الستار عدوانية، ماهر حضرنا الديكور هذا الكل، طارق البكري اللي نور هنا ديكور، فوزي ومعتز ريحاني كوزا ويرحم فريد. مسرح وسيما وسيرك وأفيش وصورة المنيل وجاب الشاويش وكلب الحراسة وكرسي الرياسة وحبة سياسة وتربة حشيش. تذاكر يا هانم تذاكر يا بيه، هتدخل بعيل تحاسب عليه. جميع اللي ماتوا عيال الصغار، جميع اللي عاشوا ملوك القمار. تدخن يا باشا سجاير بهاش، وتنسى اللي ميت وتنسى اللي عاش، وتقلع هدومك وتلبس همومك وتاكل سمومك بكل انتعاش. أتاري اللي ميت قتيل الغرام، وتاري البلد دي بتهوى الكلام، وتهوى البنادق وتهوى الخنادق، وتهوى اللي صادق في صورة عظام. عزيز المواطن عزيز الفقير، أمالك في بكرة بتنقص كتير، بتنقص بلادك أراضي وبيوت، بتنقص ولادك تابوت فوق تابوت.